كل واحد بيطلع برا غزة بيقول يا عم إحنا مش عايشين. وهذه كتير أنا سمعتها. انتبهت كتير إنه زي كأنه وقف إطلاق النار هو الضوء اللي بآخر النفق، هو الموعد أو التاريخ أو الوقت المرتقب اللي بناء عليه بنقيس يومياتنا. هو يمكن إحنا دائما بنحب الأمل، يعني قد ما هو قاتل. أول لحظات لما حكوا إنه الوقف إطلاق النار قريب جدا وخلال يومين راح يعلنوا عنه، الناس كلها كانت مبلدة. بس لما دخلنا وقف إطلاق النار ورجعت الحرب، كانت وطئتها نفسيا كتير صعب، أصعب من ما قبل الحرب. يعني إيش في يا جفاك الخير؟ هبلتونا. أنا وين أمشي؟ أنا وين أعيش؟ طيب أي سبب، أي كلمة بين واحد والتاني بتعمل عبارة عن خلاف كبير بيؤدي لمشكلة بين كل الموجودين. السيجارة الواحدة وصلت 200 شيكل، في الهدنة رخصت وصلت 7 شيكل. من كم يوم طلبت مني بتحكي لها نفسي بآيس كريم. طب احنا في حرب، وانا بالنسبه لي ما بخاطر اني اطلعها على الشارع. اليوم كان في صوت غير صوت الزنانه في الحاره، عندنا صراخ كبير. ايش الصراخ الكبير هذا؟ بتعرف انه في مباراه. انا وين بدي انفس يعني؟ واذا هيك رح يطلع ينفسه في غضبه في اهل بيته مثلا. وهذه للاسف مشكله عبرت عنها كثير مؤسسات وتقارير بتحكي عن ازدياد حالات العنف الاسري مرحبا، انا المقداد جميل مقداد، كاتب وباحث من غزه. أنا موجود حاليا في الشمال غزة. اليوم حكيت أكثر وبسهاب كبير مع أحمد البرطاوي في تقارب. حكينا بحوار كتير كان ممتع ومميز. أخذت فرصة واسعة إني أحكي عن الحياة اليومية في غزة، عن مشاهد عودة الحرب، عن مشاهد العودة. الحوار كان مميز بالنسبة لي. أخذت فرصة أكثر إني أحكي. الحوار كان ممتع، وشكرا كتير لأحمد ولفريق العمل على هاي الفرصة. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز مقداد جميل مقداد. أهالينا في غزة بيعيشوا يوميات الإبادة بصعوبة بالغة. البعض فيهم بيحكي فعليا في الأمل في النجاة، والبعض الآخر بسميه وهم النجاة من الحرب والإبادة. ولكن اللحظة اللي توقف فيها إطلاق النار وصار وقف إطلاق النار الأخير كانت لحظة أمل ولحظة فسحة كبيرة جدا. البعض بدأ يبني حياة، يرجع لبيته ويبني فعليا ويخطط لمستقبله. عودتها كانت من أثقل اللحظات على أهلنا في غزة. لأول مرة كنت بس أحكي مع الأصدقاء أسمع صوت كسرة في أصواتهم منذ بداية الحرب ما سمعتها. في حوارنا اليوم رح نخوض مع مقداد مشاهداته وشهادته على هذه الحرب وهذه الإبادة، ونخص فعليا في التفاصيل ونخوض في التفاصيل أكثر من لحظة وقف إطلاق النار وما بعدها حتى ما بعدها. مهم أنوه شغلي قبل ما نبلش إنه مقداد بعت لي قبل بداية التسجيل أصوات الزنانات كانت قريبة جدا، واقترح فعليا إنه نأجل الحلقة أو نأجل التسجيل، ولكن هذا الواقع اللي بيعيشوه أهلنا في غزة. مقداد اجتهد عشان يوفر الإنترنت ويوفر الجهاز ويوفر التقنيات اللازمة لنقل صوته. إحنا رح نجتهد فعليا قدر الإمكان بتنظيف الصوت وترتيبه وعزل الزنان القريبة جدا من الصوت من التسجيل. ولكن رح نترك كمان في البداية الصوت كما هو، ونحاول نخليه ينزيله تدريجيا مع مرور الحلقة، حرصا منا حتى على انكم تخوضوا معنا التجربة بالكامل. بعرف انه البودكاست فيه تحدي حقيقي بانه يكون الصوت معزول ويعطيك فسحة بانك انت والضيف او انت والحوار في غرفة واحدة مغلقة. ولكن في حالة اهلنا في غزة وفي حالة مقداد تحديدا موجود في غرفة ما فيها شبابيك، رح نترك الصوت كما هو في البداية. ولكن حرصا منا على إيصال الأفكار رح نجرب قدر الإمكان مع مرور الحلقة ومرور الوقت نزيله عشان نعطيكم راحة أكثر بالاستماع والتركيز في أفكار ومشاهدات مقداد. قبل ما نبلش بدي أحكي لكم شكرا جزيلا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع ومشاركة هذه الحلقة مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيها. شكرا على اقتراحكم ومشاركة مقترحاتكم للأفكار والضيوف لمعالجتها في تقارب، ومساهمتكم أيضا في إعداد هذه الحلقات. وشكرا لكل من يساهم في استمرار تقارب ودعمه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. يعني هيك الوضع تمام. هيك عال العال.
بلش يسجل عندك؟ تمام صحيح. طيب ممتاز، والله هاي الزوم مساعدنا بعزل الزنانة. يا أخي احكي لي، إذا بدك توصف صوتك كيف بتوصفه؟ يعني باليوميات صوتي، أثره. صوت الزنانة. صوت الزناني نفسه، والله يعني هلقيت هو فعليا صار جزء من حياتنا، بس مستحيل نتقبله، يعني مهما حكينا مستحيل نتقبله. فجأة بتصير هيك عالي جدا، انت كل شيء بصير مشوش، يعني لدرجة انه انا لو انا بحكي معك حاليا بدون السماعة ما بسمعك بالمرة. انت بتكون تشتغل كذا، يعني تدخلها كتير شاذ وسيء جدا، مش مريح. يعني مهما حكينا انه احنا ممكن مرات نتعود عليه، هذا اشي صعب جدا. وهي بتضل 24 ساعة؟ والله يعني احنا ونصيبنا، مثلا طول الليل كان زي ما انت سامع حاليا الليلة، بس آه. مثلا هيك فجأة على الساعة 6 الصبح اعطونا هيك ساعة هدوء، كانت يعني بدون فجأة تقريبا 8 وربع هيك رجعت. قلت هذا من نصيب أحمد. طيب ولما أنت بتبعت لي بتقول لي إنه صوتها عالي جدا، بتفرق أنت بين إنه هي اليوم صوتها عالي أو صوتها بعيد؟ طبعا طبعا، مرات هيك بتكون يعني تعرف كيف في أصوات مثلا أنت ممكن في حياتك لو في مثلا نجار في الحارة هيك، خلص في أصوات بتصير طبيعية، سيارة المي، سيارة الغاز، هاي أصوات خلص أنت بتتأقلم معها. في الأيام العادية بدون حرب مثلا كانت صوتها موجود طبيعي، في الهدنة كان مثلا صوتها موجود طبيعي، خلص هو صوت يعني نغمته بسيطة، خلص موجودة بشكل طبيعي. بس فجأة ممكن هيك يعني على وصف الناس هي بتهستر، أو مثلا بصير يقول شو مالها نجنن، فجأة مم. بصير الصوت عالي جدا زي ما احنا سامعينه حاليا. بس هو مم. له من امبارح تقريبا المغرب الصوت جدا جدا عالي بشكل يعني مش طبيعي، وهذا يعني بخلي الناس تكون قلقانة شوي. الكل بصير يحكي ايش بده يصير في المنطقة، الله يستر. مثلا يوم ما رجعت الحرب يوم 18/3 قبل، هي رجعت الساعة تقريبا 2 الفجر، فمن قبلها طول الليل وقبلها تقريبا من المغرب كان الاشي كتير سيء، كان الصوت هيك عالي. الناس تاني يوم صحيت بتقول احنا عرفنا ليش كان الصوت امبارح عالي جدا وكنا شاكين انه في شيء. فرجعت الحرب ورجع القصف، ففهمت الناس انه لما يصير الصوت بهذا الشكل معناته في حاجة قاعدة هتصير، او يعني في هدف، في لهم رقابة لشيء معين، في لهم يعني زي ما بنقول بدهم يصيدوا شيء معين. مم. تعرف احنا عنا شاب صديقنا في الفريق اسمه عوف سلامة، بطل الملاعب بالصوت، باخذ اي صوت تحدي عنده ينظفه ويرتبه. فلما بعت له الصوت كذا كذا كذا، بعت اها. له صوت الزناني، فبقول لي تمام خلص منعالجه، بس خليه يجي يحط لي بس تليفون تاني على جنب. وبعدين قعدنا نتناقش مع الفريق انه طب احنا بنقدر نعزل الصوت قدر الامكان، يعني بنقدر ننظفه ونشيل صوت الزناني، بس لاجل الحوار اللي صار بيني وبينك الصبح انه انت بتقول لي الصوت الزناني قريب كثير احمد كذا مهم. كذا كذا، فبدك بدنا نسجل او لا؟ قلت لا، راح اخليه، راح اكسر قواعد البودكاست، راح اخلي الصوت فعليا هسه هو الصوت موجود وحاضر، بس ان شاء الله بهمة عوف مهم. رح يخفي لنا اياه بس لغايات تحريرية، بس عشان الناس فعليا تركز اكتر بالافكار، من اكتر من تشتيت الزناني. وعندي كمان سؤال، انت هذا المكتب اللي وراك يعني شو الوضع؟ مكتبتي الشخصية. مكتبتك الشخصية، احنا من وين بنسجل هسه معك؟ أنا في البيت حاليا. في اي يعني منطقة؟ أنا من زمان كان عندي هدف إنه أنا يوم ما أكون في بيتي بدي أعمل مكتب وخصصت هذا المكان إلي. اليوم أنا عندي مكتب ومكتب خاص، خلص لأي شيء شغل بدي إياه معين كذا، خلص هاي الغرفة مكتبة إلي بدي أقرأ فيها. بدي أشتغل عندي مكتبي. أنا موجود في مخيم الشاطئ في مدينة غزة، اللي هو ما يسمى حاليا شمال الشمال، أو هو بالمسمى الصحيح هو شمال وادي غزة، مش مم. الشمال، لأنه التقسيمات مختلفة عن ما الناس تفهمها. الناس بتفهم هذا الشمال، بس هو فعليا
الشمال عندنا إيش غير الشمال الناس تفهمه. عندنا في محافظة الشمال، هاي محافظة شمال غزة. أنا في مدينة غزة وهي موجودة أصلا في الشمال. هذا دير بالك الموضوع كان عامل عقدة للناس اللي عايشين في الشمال في غزة في الحرب. كانت الناس كلها تحكي شمال غزة بيعاني، شمال غزة محاصر، شمال غزة في مجاعة. وهذا المسمى اللي صار شمال هو مسمى إسرائيلي، إنه لما بدأت الحرب قالوا للناس اللي في الشمال، حطوا هو مسمى شمال الوادي. في وادي غزة بفصل ما بين محافظتين، محافظة غزة ومحافظة الشمال، وبفصل ما بين 3 محافظات، خان يونس ورفح ومحافظة دير البلحة والمحافظة الوسطى. فهم حكوا للناس اطلعوا من الشمال للجنوب. صار شو مسمى شمال الوادي هو الشمال. بمفهومنا احنا الغزة الشمال هو الشمال اللي هي محافظة الشمال مش مدينة غزة. فلما صارت موضوع المجاعة وموضوع الحصار انه ناس تقول الشمال محاصر الشمال محاصر، صارت الناس مثلا تبعت تبرعات بتقول هذا تبرع لشمال غزة. فهو اللي برا مش فاهمين انه احنا لما بنحكي الشمال بنحكي الشمال اللي هو كله، يعني مدينة غزة والشمال. فصارت في أزمة. أنا مثلا أهلي ضلوا في الشمال أو أنا كنت نازل في الجنوب، فيحكوا إنه في التوزيعات المساعدات مثلا تيجي مساعدات تروح على جباليا، جباليا موجودة في الشمال. طب ليش ما بيجيكوا نفس المساعدات هاي، وليش ما بيجي المساعدات على مدينة غزة بنفس القدر؟ بيطلع إنه لا، هاي المساعدات جاية للشمال. لا يا عمي، الشمال اللي الناس بتفهمه برا هو الشمال ككل، شمال الوادي، مدينة غزة والشمال. ليش انتم مم. بتعملوا تفرقة؟ وكانت هاي مشكلة جدا، انه الناس اللي في غزة بتعاني اكثر من الناس اللي في الشمال تحت مسمى انه المساعدات تيجي للشمال. وهذه قصة طويلة، يعني معاناة هيك صغيرة مركبة في الحياة. بس هي التصنيفات المحلية اللي موجودة هي شمال وسطى جنوب، صح؟ شمال وسط جنوب. إيه، شمال غزة وسط جنوب. شمال غزة وسط يعني جنوب. احنا هنا محافظة غزة الشمال وغزة والوسط والجنوب. تمام. بس ولما التسمية ولما الإسرائيلية قسمتها ما بين شمال وجنوب بس. هي هاي اللي عملت فعليا الخلل، والناس غالبية الناس صارت تعتمد التقسيم الإسرائيلي اللي صار ما بعد الإبادة. هو لأنه التقسيم الإسرائيلي فصلت القطاع كله لقسمين، فأنت خلص صرت بدك تتأقلم إنه هذا قسم بنسميه اللي هو الشمال وهذا قسم اللي هو الجنوب. مم. حتى لو مم. أنت في الوسطى فهو مم. ضمن الجنوب. مم. مم. أنا مم. حتى لما كنت بكتب مقالات وبكتب أشياء أو يوميات عن الحرب كنت دائما بحاول أوضح هاي التسمية للناس. لما أحكي شمال أستدرك وأرجع أحكي لهم إنه أنا هان بقصد شمال الوادي مش شمال القطاع، عشان الناس تفهم كمان إحنا عن جيش بنحكي. وهذا التفصيل كتير مهم لأنه مش كل الناس برا فاهم الموضوع. مم. مقداد، قبل ما نخوض أكتر بدي نتعرف عليك. يعني ودي فعليا كنا نتعرف عليك في ظرف آخر، ولكن يعني بتعرف في تقارب بنترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، مش بس يعرفنا على حاله. فتفضل لك عندك المايك. والله أنا ما جهزت حالي للتعريف لأنه يعني مش إشي مستاهل دائما نعرف، مع إنه أحيانا بيكون صعب. فأنا إذا بدي أحكي المقداد جميل مقداد، أنا كاتب وباحث. أه معي مزاولة مهنة المحاماة كمان. بهتم دائما بإني أكتب عن المعاناة اليومية في قطاع غزة، عن المعاناة الفلسطينية بشكل عام، بس في الحرب تركزت أكثر على المعاناة اليومية في غزة لأنه هذا الواقع اللي أنا عايشه. وبحب دائما إن أحكي قصص عن الناس، يوميات أو أشياء أنا بعيشها. آه، عندي دراسات وأبحاث وأوراق يعني سياسية كتبتها سابقا. بهتم كمان في الجوانب البحثية، بكتب في السياسة، في العلاقات الدولية، في القانون، في السياسة الداخلية الفلسطينية والجوانب هاي المتقاربة من المواضيع. طب مرة تانية بس مع تفاصيل كمان أو بتفاصيل أكتر. أنت وين نشأت؟ وين ولدت؟ معلش أحمد عيد السؤال، بس النت عندي شوي بقطع. لا تمام، ما في مشكلة. أنت وين ولدت؟ أنا انولدت في مدينة غزة. حتى كمان إذا بدك تخصيص أكثر في عيادة الوكالة، لأنه إحنا كمان لاجئين. أنا لاجئ من قرية حمامة اللي هي قضاء عسقلان.
موجود. انولدت ولا زلت أعيش حاليا في مخيم الشاطئ غرب غزة. نزحت على الجنوب، يعني كانت فترة قاسية جدا، وهذا خلاني أعرف قديش غزة بالنسبة لي هي عزيزة علي، وقديش أنا متمسك فيها، وقديش متمسك حتى في المكان اللي أنا ولدت فيه، المخيم والحارة والناس اللي حوالي والأهل. وخلاني أعرف قديش كمان هذا الإشي، يعني إنه أنا قديش بحب المكان هذا. إشي كتير كان فارق. آه، وأكتر عني، أنا ما طلعت من غزة إلا مرة واحدة في حياتي، وكان عندي حلم دائما إنه أنا بدي أطلع من غزة. وهاي مفارقة حكيت عنها كمان سابقا، إنه أنا طول عمري بدي أطلع من غزة. أنا حاليا ما بدي أطلع من غزة إلا يعني لما أشوف كيف حتكون غزة أطمن عليها. بس ما قبل الإبادة فعليًا ليش كان في حلم اسمه حلم إنك تطلع من غزة؟ آه، لأنه إحنا ما أخذنا حريتنا وما أخذنا حقنا في الحياة الكامل، وهذه أنا بالنسبة لي مشكلة. صح، كنا بناكل وبنشرب وبنعيش بشكل الناس اليوم توصفوا إنه إحنا أهل غزة حياتنا كانت أجمل من كل العالم. مدينة صغيرة أنت بتتنقل بسهولة فيها، ما فيش صعوبات زي اللي بنسمعها، صعوبات المواصلات برا. كل شيء موجود عندك. الأسعار كانت يعني مقارنة باللي بنسمعه في العالم كانت يعني جدا رخيصة. بس أنا كمقداد ما كنت بطلع على هذا الشيء، كنت بطلع لحرية. الحرية بمعنى إنه أي واحد في العالم اليوم بكل سهولة قادر يحجز تذكرة طيارة ويعمل فيزا ويطلع على أي مكان. أنا كنت أسمع من ناس أصدقاء وأقارب إنه هو مثلا بيسافر بين بلد وبلد ليله، يوم وليله وبرجع. فكانت عندي شغف بهاي الحرية، يعني إنه إحنا ما أخذنا حقنا بهاي الحرية، وهذه كانت بالنسبة لي مشكلة كبيرة. بتحضر مسلسل، بتشوف فيلم، بتشوف ناس برا مثلا، بتشوف ريلز على انستغرام، بتلاقي الناس يعني في مشاهد كتير واسعة وفي عالم واسع. لا، إحنا حصرونا بسجن صغير وإحنا محاطين فيه، يعني ممنوع نطلع، ممنوع نتحرك. أنا إذا بدي أتحرك، بس أنا مهمتي اليوم أتحرك من غزة لدير البلح، لرفح، لخان يونس، وهذا أضيق شيء. وبالنسبة لنا كغزازو، يعني أنا بس بدي أطلع وين؟ ما عندي مكان إني أروح عليه غير البحر مثلا. فكانت هاي بالنسبة لي شخصيا مشكلة، إنه أنا بدي أشوف العالم، وبدي أخذ حقي إني أكون حر. أقدر إني أتنقل بأي مكان، حتى يمكن لو أنا مش قادر أتنقل مثلا ماديا حاليا، لا، أنا بدي يكون عندي فرصة إنه أنا وقت ما أكون قادر ماديا أتنقل بسهولة، ما أكون مقيد بالمعبرة. يعني في شغلة أنا كانت أثرت فيه لما سافرت. أنا سافرت أول مرة واحدة في حياتي في شهر يناير 2023، يعني قبل الحرب ب9 أشهر. كنت في اسطنبول 3 أسابيع بس، يعني 21 يوم تماما. فروحت من اسطنبول، يعني ليلة ما روحت من اسطنبول على القاهرة، كنت على طيارة اللي هي شركة القاهرة أعتقد، مصر أو للطيران. طيران مصر. آه. فكل الموجودين مصر للطيران، فكل الموجودين مصريين، أغلبهم مصريين الموجودين. وهي الطيارة بتهبط، يعني لسه ما هبطنا، ما وصلنا الأرض. ولما بدأت الاتصالات تلقط مع الناس، قدامي كان في واحد مصري بيتصل على أهله وأولاده في مصر في القاهرة، بيحكي لهم إنه أنا مجرد ساعتين وراح أكون عندكم. يعني مجرد ما يخلص تهبط الطيارة، يخلص الإجراءات وياخد المواصلة من المطار للبيت، كبيرها بالنسبة له بده ساعتين. فأنا يعني الإشي كتير، يعني بتقدر تقول قهرني. أنا بدي 24 ساعة لسه لما أوصل أهلي. وهذه كانت فعلا اللي أكدت لي إنه أنا محتاج بعد هيك لما أرجع على غزة أرجع أطلع منها. وهذه كانت جدا فارق اللحظة، إنه أنا الآن بدي أروح. راح ياخدوني على الترحيل، والترحيل طبعا هاي قصة تانية ومعاناة طويلة وسيئة. حاقعد في الترحيل للفجر، بدي أترحل من الفجر لا الله أعلم متى بدي أوصل المعبر. بعدين راح أبدأ إجراءات في المعبر لحد ما أقدر أوصل المعبر الفلسطيني، بعدين أدخل من غزة، من رفح لغزة. فكانت هاي الإجراءات كلها بدها معي تقريبا 24 ساعة. أنا وصلت الساعة 8 مطار القاهرة، الساعة 8 أو 8 ونص في اليوم الثاني كنت في غزة.
فهاي كانت بالنسبة لي مشكلة إنه شوف كيف العالم اليوم، أنت بتطلع ساعتين بتكون وصلت بلد تاني، ترجع قادر ترجع في أي لحظة. أنا لأ بدي أقل شيء من 24 ل 48 ساعة عشان أسافر. أنا لما طلعت من غزة وصلت اسطنبول بعد تقريبا 48 ساعة، ما بين إنه أنا متى طلعت ومتى بديت الإجراءات وانتظار في المعبر وانتظار في الترحيل وفي المطار وفي غيره. فأنا عندي شغف في فكرة الحرية، مش كرها في غزة، بقدر ما إنه أنا بدي أنا وكل أهل غزة نشوف العالم. كمان نقطة تانية إنه هذا الإشي لمسته أنا في الترحيل. كان معي كتير شباب وإحنا طالعين من غزة، شباب صغار يعني. أنا بعتبر حالي لسه مطلع على العالم، أنا إلي أصدقاء برا بحكي معهم كتير، بعرف شو التفاصيل، قادر أتخيل، بقرأ كتير، بشوف أفلام، كذا، فبعرف شو في العالم، قديش العالم واسع وقديش العالم آه، منفتح أكتر منا، قديش العالم فيه اختلاف ثقافات. بس شفت هذا المشكلة اللي إحنا بنعاني منها وشبابنا وأهلنا بيعانوا منها لما كنت في الترحيل من المعبر للمطار، ومعي مجموعة شباب من غزة، شباب صغار 18 و20 سنة لسه. مثلا هو شاف الكوبري في الطريق، إحنا في الباص شاف الكوبري، فهو استغرب إنه شو هذا يعني. كان في الليل وكانت إضاءة الكوبري، فاستغرب شاف إضاءة في السماء. أنا فهمت تلقائيا إنه هذا كوبري، فهو استغرب إيش هذا. وكانوا يعني بيطلعوا مثلا في المطار على كم من الناس الموجودين، أشكالهم، ألوانهم، وكانوا بيطلعوا باستغراب كأنهم أول مرة يشوفوا ناس هيك. فأنا يعني بتحس إنه حتى شبابنا وأهلنا وأطفالنا مش شايفين العالم بشكل حقيقي. إحنا منغلقين في مجتمع مغلق، ما عندنا قدرة نستكشف الثقافات التانية، ما عمره دخل علينا أجنبي مثلا يعني. في كل العالم هو عبارة عن عالم مختلط، أنت بيجيك الزيارات ناس، أنت بتطلع بتشوف العالم. إحنا مثلا لو كان في مثلا أحيانا مر مثلا تحكي في مخيم الشاطئ أجنبي أو وفد مثلا أجنبي، الناس بتستغرب، بتصير تتفرج عليه يعني شوف هذا غريب. وهذه مشكلة فعلا، لأنه إحنا ما أخذنا حريتنا، ما شفنا العالم بشكل حقيقي، آه، ما اندمجنا بهذا الاختلاف الثقافي، وشفنا إنه مش بس إحنا الموجودين في عالم، في لغات، في أشكال، في اختلافات كتير في العالم، في حرية أوسع من إنه أنا بس عندي أروح على البحر، أروح على منتزه البلدية بس، اللي هم أفضل مكانين تقريبا حاليا كانوا يعني، حاليا خلصت حاليا. مقداد، أنا كنت متغلب كتير دايما ما قبل الحرب نحكي على أثر الحصار على أهالي غزة وعلى جيل، فعليا الجيل اللي طلع والجيل محاصر، يعني بمعنى وعي محاصر بالكامل. فأنت فعليا قاعد بالضبط بتوصف الإشي اللي إحنا كنا، يعني قلائل جدا اللي كانوا بيحتكوا بأصدقاء بشوفوا حتى فعليا الصدمات أو نوعية الصدمات اللي كانوا بتعاطوا معها لما كانوا بيسافروا وبيتعاملوا معها. ف... ففي بالضبط هذا الإشي سابقا كان ينحكى عن الحصار كمعبر، كقفل على بوابة عادة، أو إنه المواد اللي هي الأخبار أو المواد اللي فعليا ما بتدخل قطاع غزة، بس أثرها على الناس فعليا بشكل إنه صار في جيل كامل لما إجت لحظة الإبادة هو جيل محاصر أصلا. وعي محاصر فعليا، يعني محدد أو محدود صحيح. كمان بسياق قطاع غزة. هذا إشي كتير تقيل، يعني فكرة كتير تقيلة. بس إذا كمان بدي تسطرت أكتر بالتفاصيل، هاي شو يعني جيل محاصر؟ اللي هو أنت طلعت ورجعت وشفت شو يعني جيل فعليا بيعرف الحياة بهذا السياق المحاصر فقط. ومع العلم، مع الذكر، يمكن أنا بعرف أكتر من غيري من المستمعين، أنت يعني من الناس اللي كنت تكسر الحدود والحصار من خلال وسائل التواصل الاجتماعي على مستوى معرفي وعلى مستوى شبكات وعلاقات اجتماعية. فيعني كنت موسع مداركك عشان تقدر تحكي على هذا الاشي. فأنا يعني إذا بنفع تساعدني بهذا الموضوع. هو أنا زي ما حكيت لك يعني هذا الإشي بتلمسه في الشباب بشكل كتير ملحوظ. في تفاصيل أكتر لهذا الحصار اللي إحنا بنحكي عنه. أنا ليش أنا قدرت كمقداد إني أحكي عنه، لأنه أنا كنت كتير واعي له، وكنت كتير واعي لأنه العالم أوسع من غزة. آه،
وهذا كانت مشكلة كبيرة عندنا، إنه إحنا دائما بنفكر إنه العالم بس يعني زي ما بنحكي إنه إحنا محور الكون، تطلع برا بتكتشف إنه إحنا مش محور الكون. وبالعلامة لما طلعت أنا في ليلة صارت فيها قصف في غزة، كانت هي الفترة هاي اللي ما قبل الحرب بالأشهر، الفترة اللي أنت بصير إنه طلع صاروخين من غزة، رد الاحتلال بقصف. فأنا يومها كنت طالع مع مجموعة شباب أصدقائي، وكنا في يعني في أحد الكافيهات في اسطنبول، وكانوا يعني ماخدين جولة، كانت يعني الجولة قاعد بتعرف فيها على العالم، فاهم كيف؟ أول مرة أدركت كيف إنه أنا بعيد عن السوشيال ميديا، بعيد عن إنه أنا بس بدي أشوف أخبار غزة. روحت تقريبا 12 ونص، بفتح الأخبار، فتحت أول شيء جروب أهلي، لأنه أنا بحب أطمن على أهلي يعني. فبيحكوا قصف قصف قصف، وكان يومها في عملية كمان في الضفة، فإجوا هيك الأمور مع بعض. فلأول لحظة أنا أكتشف إنه أنا في حياة أوسع من الحياة اللي إحنا بنعيشها، اللي هي الحياة اللي بس متمحور حوالين إنه أنا صار في غزة كذا، صار قصف، صار حدث. إحنا كانت هيك حياتنا، إنه محاصرة بواقع إحنا مفروض علينا، واقع إنه أنت اليوم حياتك ما بين إنه أنت بس بتاكل بتشرب، إذا أنت بتشتغل بتشوف شغلك، إذا أنت بتدور على شغل أنت يعني بتروح تدور على شغل في الحياة، بترجع بس بتشوف الأخبار. اليوم مستحيل مستحيل في حياة ما قبل الحرب يكون في حدا في قطاع غزة ما بيشوف الأخبار. الأخبار مش الأخبار اليومية اللي في العالم، الأخبار السياسية، الأخبار اللي هي آه، سكر المعبر فتح المعبر، متى الرواتب، رواتب حماس ولا رواتب السلطة، متى الشؤون الاجتماعية، متى صارت كمان هاي في آخر السنين اللي هي رواتب الجرحى اللي هي من المساعدات القطرية اللي كانت رواتب مسيرات العودة. آه، الشباب مثلا حياتهم حياة مختلفة. أنا مثلا بس حياتي في الجامعة، على شو بدور، على شو بدور طالب الجامعة؟ في العالم طالب الجامعة حياته واسعة، أوسع من إنه بالنسبة أنا بعرف إنه الجامعات بعيدة نوعا ما، يعني مواقع الجامعات في العالم نوعا ما بتكون بعيدة عن المناطق السكنية المكتظة، خلص لأنه الجامعة ما بتكون بين البيوت وبين كذا. لا إحنا عندنا الجامعة يعني أنت ب5 دقائق 10 دقائق توصلها. في الجامعة مثلا تطلع من الجامعة بين المحاضرة والمحاضرة بتروح بتقعد في أي مطعم، في أي شارع، في أي كذا، بترجع. لا الحياة برا بالنسبة لطلاب الجامعات أوسع وأكبر وفيها امتيازات أكبر. يعني مثلا أنا كان عندي صديقة درست في أمريكا ورجعت، مثال يعني هو مثال تافه بس تطبيق أنغامي تاع الموسيقى، اكتشفت في مرة إنه تطبيق أنغامي مثلا بيوفر للطالب اشتراك رخيص مقارنة بالشخص العادي. فمثلا شايف حتى الشغلة البسيطة هاي مش موجودة لأهل غزة، أنت طالب هناك عندك امتيازات مختلفة حتى في الأشياء الرفاهيات. اليوم طالب غزة ما عنده أي نوع من الرفاهية، ما عنده أي امتياز. آه، بتحاول تقنع الطالب إنه بده يطلع برا، بتلاقي إنه آلاف الطلاب اللي خلصوا توجيهي، خلصوا مثلا بكالوريوس بده ياخد ماجستير، بتنافسوا على فرص كتير قليلة جدا. ليش؟ لأنه هو فجأة بيكتشف إنه لما بيتواصل مع شخص بيعرفه برا، أو صديقه اللي خرج يدرس برا، بيكتشف إنه هو موجود في جامعة أو في واقع معدم. يعني جامعة تقليدية ما بتتعدى كونها إنه هي عبارة عن مرحلة بعد مرحلة المدرسة، مش أكتر، نفس الأسلوب نفس النمط نفس كذا. في هذا الموضوع أنا خلصت الدراسة الجامعية في 2016، طلعت من كلية الحقوق من جامعة الأزهر. عندنا الجامعة جامعة الأزهر آه، فيها بتدرس ماجستير بعد البكالوريوس، ولاحقا صارت دكتوراه في بعض التخصصات. فمين اللي بدرس البكالوريوس ومين اللي بدرس الماجستير؟ نفس المدرسين والأكاديميين والدكاترة هم اللي بدرسوا هذا الشيء. والدي كان يعني مهتم جدا إنه أكمل تعليمي، فأول ما خلصت الجامعة حكى لي إنه إذا أنت حابب تدرس الماجستير أنا يعني بشجعك ومحتاج، يعني أنا يعني نفسي أشوفك بتدرس ماجستير، قدم وأنا مستعد أتكفل لك بكل التكاليف. فأنا رفضت نهائيا. قال ليش؟
قلت له لأنه أنا يعني أنا ليش أدرس اليوم وين بدي أدرس ماجستير؟ أنا اليوم بدرس في جامعة الأزهر، درست التخصص على إيد نفس الدكاترة، بدي أرجع أدرس نفس التخصص في الماجستير على إيد نفس المعلمين والدكاترة، نفس الكتب، نفس الأسلوب التدريسي، نفس النمط، نفس الحياة. طب أنا شو استفدت؟ شو قدمت لنفسي؟ شو قدمت لغيري؟ فحتى في الجانب مثلا التعليمي أنت مقيد ومحاصر، أنت ما في عندك غير الكم جامعة وكم تخصص. وبالعكس يعني حتى الدكتور هذا اللي بيشتغل اللي بدرس في جامعة الأزهر مثلا بيكون بيعطي ساعات في جامعة فلسطين، في جامعة الأقصى، في جامعة الإسلامية. فأنت حتى لو بدك تنوع في تعليمك أنت محاصر بنفس الأسلوب، بدك تتطور في تعليمك أنت محاصر بنفس الأداء ونفس يعني نفس المنهجية العلمية، نفس العقلية. فلا يومها أنا حكيت إنه لما بدي أدرس ماجستير أو بدي أدرس أي تخصص تاني أنا محتاج أطلع من هذا النمط، محتاج أطلع من هذا الحياة، من هذا الأسلوب، عشان أنا أكون فعليا أنا استفدت، مش إنه أنا بس باخد شهادة وخلص بمشي يعني صفيت هاي الشهادة جنب الشهادة التانية ليش؟ فهذه كمان جزء من شكل الحصار. أشياء تانية كمان أطفالنا بيعيشوها مثلا آه، فتحت في السنوات الأخيرة مولات في غزة وإحنا بنسميها مولات. لما أنا طلعت شفت إنه هذا المول اللي عندنا هو مش مول يعني شيء بسيط ما بيتعدى كونه سوبر ماركت أو يعني متجر هيك في كم محل. في مثلا في هاي المولات مثلا فتحت مطاعم بسيطة صغيرة بتقدم وجبات للأطفال. في مساحات الألعاب، اكتشفت إنه في عندنا مساحة ألعاب الموجودة في المول أو في المتاجر هاي ما بتتعدى حجم الغرفة اللي أنا قاعد فيها. طب أنا لما طلعت شوف كيف أنت في عالم أمام الأطفال، عالم من المدن الترفيهية والملاهي والألعاب اللي هي بتضاهي حجم المول اللي إحنا عندنا اللي إحنا بنسميه مول بثلاث وأربع أضعاف. فهاي الأشياء كمان فارقة في حياة أطفالنا. أنت الطفل اليوم ما عنده نمط الحياة والرفاهية اللي موجود برا، ما عندنا كمان المساحات. يعني أنا شخص مثلا بحب أمشي وبحب أمشي، لما كنت بحب أن أطلع أمشي في غزة لازم أوصل البحر أو أوصل أحياء أو مناطق معينة. أنا موجود في مخيم الشاطئ، مخيم الشاطئ هو بيقع على البحر، بس مثلا البحر اللي مقابل مخيم الشاطئ مساحة ضيقة جدا وهو مخيم. يعني منطقة بتعاني من مشاكل الصرف الصحي، من أنه هي بيوت متلاصقة وسيئة وحارتها وضعها صعب. فأنا بضطر أن أروح على حي تاني اللي هو حي الشيخ عجلين أو تل الهوى اللي هو موجود أقصى جنوب مدينة غزة، عشان هناك في الكورنيش. فحتى مثلا أنا لو بدي أمارس رياضة زي رياضة المشي بدي أضطر أمشي أروح مسافات طويلة عشان أنا أمارس هاي الرياضة بمكان مهيأ اللي هو طريق البحر. بينما اليوم الشوارع مش مهيئة عندنا بشكل جيد، مساحات ضيقة صعبة. هذا ليش أنا لاحظته كمان يعني كان فارق معي. لما كنت في اسطنبول مشيت مسافات طويلة، اكتشفت أنا في اليوم بمشي يعني مسافات كتير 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 كبيرة. يعني وصلت مرة أوصل 10 أو 15 كيلو. هاي أنت ما بتمشيها أصلا في غزة، أنت في غزة ما بتمشي كيلو بتتعب، لأنه الشوارع مش مهيئة، ما في مساحات. الموضوع المدينة مكدسة جدا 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 جدا. طب برا أنا كنت أمشي وبأريحية وأكون مرتاح، يعني ما أحس بهذا التعب اللي أنا برجع له زي ما برجع في غزة بعد مشي. فهذه كمان أشياء ضيقة جدا على الناس. الموضوع الكثافة السكانية كمان ضيق جدا على الناس وعاملهم يعني مشكلة كبيرة جدا جدا، مش موجود برا بنفس الشكل اللي إحنا بنشوفه. في تفاصيل يعني مختلفة جدا وهذه إحنا كثير بنعاني منها. وللأسف المشكلة اللي أنت حكيت عنها مشكلة الوعي أو حصار الوعي، إنه الناس نفسها ما بتعرف إنه هي موجودة في هاي المشكلة. يعني الناس بتعيش في وضع ما بتعرف إنه هذه مشكلة، ما بتعرف إنه هذا الإشي هو بالنسبة للعالم برا مشكلة. يعني لو جبنا واحد من مصر، من تركيا، من أمريكا، من أي بلد تاني وحطيناه في غزة حيعاني من مشكلة في هاي الحياة. فهذا مش موجود. بس انت لما بتطلع وبتكتشف العالم تكتشف انه انت فعلا مش عايش. وكل واحد بيطلع برا غزة بيقول يا عم احنا مش عايشين. وهذه كثير انا سمعتها، يعني بيرجع بيقول والله ما احنا عايشين، احنا وين عايشين، احنا كيف عايشين.
فبتصير في هاي التساؤلات إنه أنا وين مضيع حياتي وإيش الحياة اللي أنا أعيشها. تكتشف إنه في خلل وفي فجوة. آخ يا مقداد، بتعرف هاي هيك سنة ونص من هو أخ الإبادة. فعلا. سنة ونص من الإبادة، سنتين من الإبادة. في ناس عندها التاريخ بلش من هون، يعني من لحظة 7 أكتوبر بالتعرف على غزة. وحتى الصور والأشياء لما الناس فعليا تشعر بالحنين إلى أماكنها، فبتنعمل بإفكتس بتعرف بصرية على الانستغرام والتيك توك، فبتصير فعليا صح. لا لا لاند يعني. كمان بصير في تضارب وفي كمان تناقض على مستوى الرؤى والتفكير وهيك. مقداد بنقاش هويتك أو نقاش نشأتك وعلاقتك مع فلسطين، من وين بلشت قصتك مع فلسطين؟ إيش الحدث الأول اللي ممكن تستحضره؟ آه، الانتفاضة. يعني أنا مواليد 94. آه، تقريبا دائما بحكي للي حوالي إنه أنا ما بتذكر كتير تفاصيل في الحياة، في حياتي ما قبل 2000 أو ما قبل سنة 99، أو يعني أنا هذا العمر اللي أنا بتذكره. هو بيحكوا إنه الأطفال ما قبل ال3 سنين ما بتذكروا شيء، بس أنا شخصيا مش قادر أستحضر شيء قبل هاي السنوات. ف بتبدأ ذكرياتي فعليا في هاي الفترة، إنه إحنا في كان بيتنا في البيت اللي أنا موجود فيه، كان قبل ما نعيد بناءه كان هو بيت أسبست، زي بيوت مخيم الشاطئ المعروف، المخيمات. أكيد أنت بتعرف المخيمات يعني. ف قاعدين في نسميه قاعد دار، اللي هو اليوم بيحكوا صالون. تطور اللغة مع الوقت. فبنشوف المشاهد اللي إحنا بنعرفها، محمد درة، إيمان حج وغيره. هذا بنشوف في التلفزيون، بس إحنا كمان بنشوف نفسها في الواقع. جارنا اللي استشهد، مثلا راح على جبل المنطار، كانت هي منطقة التمركز اللي بتواجهوا فيها الناس والشباب، قوات الاحتلال. وجبل المنطار فعليا حاليا الجيش دخلوا قبل أسبوع تقريبا، لما دخل الحي الشجاعية وعمل عليه موقع عسكري مؤقت. فحتى هاي الأشياء أنا استحضرتها لما نشروا صور للمنطار وهو الجيش عليه قبل أسبوع. إنه هاي الأشياء اللي بتبدأ فيها. سنوات الانتفاضة الأولى، كان عندنا دفاتر، كانت كثير منتشرة، إنه بيستشهد شخص بنشروا له صور، كانت صور، ما بعرف، هي بتكون صور تتلزق، أنت بتفكها من الورقة وبتلزقها على دفتر أو على حيط أو على كذا. صور صغيرة جدا. ففي البدايات كنا كتير يعني عندنا شغف أولا واهتمام في الشهداء، قصصهم. كان عندنا اهتمام إنه نجمع صورهم وبتذكر كان عند أخوي دفتر في مجموعة كبيرة من صور الشهداء، والدفتر بس يعني في صفحات. إحنا مثلا بروح على المدرسة، البساط اللي على باب المدرسة بتبيع صور الشهداء. آه، تشتري مثلا صورتين بشكل أو 3 صور بشكل، بتروح أول شيء بتعمله أنت بتفتح الدفتر، بتشوف وين الصفحة الفاضية، بتروح بتلزق الصورة على الصفحة الفاضية، وبتجمع. أغلب الشهداء كانوا شهداء من غزة، لأنه إحنا كانت عندنا اهتمام إنه بتتعرف على الشهداء اللي في منطقتك أو في بلدك أو اللي أنت بتعرفهم. مثلا جارنا استشهد، بتلتفت لأنه ليش استشهد، راح كان في مواجهة. بتذكر في بداية المواجهات في 2000 كان في جارنا من دار السلام أعتقد، استشهد، وكان طفل صغير جدا يعني. أنا استغربت يوم إنه ليش طفل صغير، يعني طفل صغير، مش إنه شاب من الشباب اللي بيعمل عمليات استشهادية. ففهمت يوم إنه هو راح على المنطار وكان في مواجهة واستشهد. هاي التفاصيل يعني كانت جزء كبير من النشأة أو التعرف، إنه طريقك أنت بتعرف، أو يعني قضيتك بتعرفها من خلال الشهداء، وهذا كان إشي كتير لافت. وظلت هاي الدفاتر موجودة عندنا لفترة طويلة. بصراحة حاليا ما بعرف وين هي موجودة، لأنه كلنا كأطفال أو كإخوة كنا بنستخدمها، فهي أكيد موجودة عند واحد منا. غير هيك يعني صور الشهداء اللي بتتلزق في الشوارع، المخطوطات اللي بتصير في الشارع عن شهيد معين عن كذا. في كمان الارتباط لما طلعت في هاي الفترة الأناشيد
أناشيد الشهداء اللي هي ظلت لفترة طويلة زي فتنت روحي يا شهيد كذا، كانت كتير بتنحط في عزا الشهداء. وكان هذا شيء كمان لافت يعني هيك بخلينا يعني كأطفال أو كأشخاص هيك صغار من هان نستكشف ونفهم شو اللي بصير وكيف وليش وليش هذا اللي بصير حاليا. يعني هاي فترة الطفولة اللي هي عبارة عن مجموعة تساؤلات، وانت بتلاقي حالك نشأت في بيئة حديثها هو الشهداء، حديثها الانتفاضة القصف كذا، ومنها هي بتكون المدخل لأنك تتعرف. وهذا الوقت اللي بتعرف تتضارب فيه معاني الحياة، مع العاطفة، مع النفسية، مع الاهتمام، مع كل شيء. يعني حتى الأسئلة الأولى، الشهادة الأولى، فكرة الموت، فكرة الشهادة، فكرة الثأر، فكرة الخسارة، فكرة التضحية، كل هذه التفاصيل شو فعليا بتتداخل في الوقت اللي جيالنا بتيجي بدها تكتشف معنا فعليا العاطفة اللي الواحد ممكن ياخدها من أهله، العاطفة اللي ممكن ياخدها من أستاذه، صد العاطفة أو الاهتمام اللي ممكن ياخده من محيطه. بصير فعليا في مجموعة من الصور المختلفة. وبعتقد أسوأ إشي بتعرف بحالتنا، يعني بجوز كمان بعرفش إذا صار معك نفس الشيء، إنه ارتبط تعريف العاطفة أو الاهتمام والتقدير بالجنازة والموت. دائما لما كنا بنمشي بالجنازات كنا بنتخيل صح. جنازاتنا. بتحس إنه يعني إنه هذا الشخص اللي طلعت جنازته العدد هذا، يعني قديش هذا بالنسبة للناس مهم. كمان في جانب تاني إنه موضوع الذكريات، آه وهاي كتير من الطفولة يعني بتذكرها. في جارنا استشهد كمان. كانوا أيامها بيحكوا إنه في قوة خاصة دخلت في مكان قريب واستشهد في الحدث. صار يعني في جارنا استشهد، جارنا بيته ملاصق لبيتنا. فبنفس الليل هاي الفترة احنا كنا لسه يعني بدنا نعمر بيتنا وبدنا نعيد بناؤه، يعني في إطار التطور اللي احنا بنعمل ما بين بيت إسبست لبيت بطون. فجارنا كان موجود عندنا قبل بليلة، ليلة استشهاده يعني كان موجود عندنا تعشى عندنا، وكان جاي هو بشوف موضوع السباكة في البيت عشان يعني نتفق معه إنه هو يساعدنا في هذا الشيء. يعني هو هاي شغلته. فصحينا تاني يوم بيقولوا إنه آه رشدي، واسمه رشدي عقيلان، استشهد. فكل اللي كنا نحكي إنه هو امبارح كان عندنا، امبارح تعشى عندنا، يعني كان قاعد معنا وتعشى وراح. صار الحدث استشهد. فأنت بتصير يعني بترتبط كمان هذا الأشياء في الذكريات، إنه إحنا كل ذكرياتنا مرتبطة بالواقع هذا. واقع إنه اللي في الناس اللي في حياتك هو إما شهيد، أسير كذا. كمان عندي ابن قريبنا، ابن عم أمي، ابن عم والدتي. آه، اعتقلوا اعتقل الاحتلال في 2002 في حي تل الهوى. وهو طلع بالمناسبة طلع في الحرب، يعني طلع في شهر 7 الماضي بعد 22 سنة. ف آه، فهو كمان مثلا صار الحدث انه حكوا انه يوسف اعتقلوا دخل الجيش واعتقلوا. بنتذكر انه مثلا قبل اسبوع احنا كنا قاعدين معه وكنا بنشوفه كذا. فكمان هذا الاشي بصير مرتبط انه احنا كمان ذكرياتنا بنبدا نكون ذكريات مع الاشخاص، انه هي اللي استشهدوا، اللي اعتقلوا، اللي انجرح، او اللي صار له مثلا حدث معين مرتبط بالاحتلال وبالواقع. انه هاي احنا ذكرياتنا هيك، ذكرياتنا عبارة عن مجموعة احداث بتتعلق بانه يا اما موت، اعتقال كذا، وبتصير هيك حياتنا. الشخص الفلاني استشهد، لا احنا لنا ذكريات معينة معه. الشخص اعتقل، احنا لنا ذكرى معينة معه. فبتصير حتى ذاكرتك هي عبارة عن هاي الاحداث. وصعب لفترة معينة تستدرك شيء معين او ذكرى معينة بدون ما تربطها بالقضية او بالتفاصيل. وخصوصا هذا الشيء صار منغمس جدا في حياتنا ما بعد الحرب. يعني احنا لنا سنة ونص حرب، خلص صارت حياتنا كل حدث وكل تاريخ مرتبط يعني كل حدث وكل تاريخ في حياتنا الشخصية مرتبط بذكرى متعلقة بالحرب. هذا الشيء احنا كنا نحكي فيه كأهل غزة قبل الحرب هاي، كنا نحكي فيه. بس كيف كنا نحكي فيه؟ انه
في شهر 12 مثلا، هذا الشهر مرتبط عندنا بحرب 2009 2008 2009، اللي هو كانت من شهر 12 2008 ضلت لشهر 1 2009. في في شهر 5 في عندك حرب 2021. في شهر 11 عندك حرب 2012. في في شهر 7 كان عندك حرب 2014. فهنا كان عندنا بالنسبة لنا في في السنة في مجموعة نقاط فارقة، هي هاي الحروب. لا لقيت احنا دخلنا في انه إلنا تقريبا سنة ونص إبادة حرب. خلص صارت كل الأشهر هاي مرتبطة بذكريات الحرب وذكريات المعاناة وذكريات القصف. خلص انت بتصير بتنتقل لمرحلة جديدة، اللي هي انت مش تتذكر انه في الشهر هذا كان في حرب او لا، هي كل الأشهر كان في حرب، بس بتصير تتذكر في الشهر هذا شو كان فيه علامة فارقة في الحرب. الشهر هذا احنا كنا في شهر مارس يوم 18، يوم عودة الحرب. كانت بنفس اليوم ذكرى مجزرة النابلسي، لما الناس راحت على النابلسي تجيب طحين وصارت المجزرة. في نفس الشهر تقريبا شهر 3 كمان استذكرنا إنه المجاعة. أنا كنت في الجنوب وأهلي في الشمال، فمثلا كنت قاعد مع إخواني وأهلي، فبنتذكر موضوع المجاعة، كيف كانوا هم بيعانوا وكيف كنت أنا في الجنوب. نوعا ما بحس بالذنب إنه أنا عندي لسه أكل وهم ما عندهم. في شهر 11 أنا مثلا كمقداد وكأهلي بتذكر أول نزوح أول خروج لنا من البيت بعد الحرب بشهر. كنا يعني رافضين فكرة الخروج، لكن يومها تعرضنا لقصف شديد، إحنا لازم نطلع. تعرض الشارع لقصف مدفعي، لازم أنت يعني هاي كأنه رسالة إنه أنتوا في الشارع هاد الوحيدين اللي ضايلين لازم تطلع. فهو بيقصفك قصف عنيف جدا في الشارع على عشوائي عشان أنت تكون مجبر إنك تطلع. فمثلا بتصير بالنسبة لي شهر 11 ذكرى النزوح الأول. شخصيا مثلا بالنسبة لي شهر 5 هو ذكرى نزوح من رفح. أنا طلعت من غزة على رفح، لحد ما دخلوا رفح أنا اضطريت طلعت على الوسطى على الزوايدة. فمثلا شهر 11 بالنسبة لي هو النزوح الأول من المخيم الشاطئ. شهر 3 هو ذكرى المجاعة. شهر 5 هو ذكرى نزوح رفح. بالنسبة لي مثلا صار مرتبط شهر 1 هو ذكرى العودة على غزة. فهيك بتصير الحياة كمان، يعني حياتك وأيامك وذكرياتك مرتبطة بأحداث متعلقة بالواقع، بفلسطين، بغزة، بالحروب، بالشهداء، بالموت، بالقصف، بالنزوح. وعاد يعني بتجر مجموعة ذكريات هيك بتتصفط متعلقة بهذا الواقع. مقداد، كيف بتميز الوقت؟ يعني أنت بتحكي سنة ونص وقاعد بتذكر أشهر، محطات زمنية طوال الوقت، بس كيف فعليًا إيه، بتربط؟ اتفضل. كيف بربط الوقت؟ لأ، كنت بدي أسأل، بس شُفتك مسكت التسجيل شغال تمام صح؟ عندك على التليفون لا لا، التاني. بس تمام، اجتني مكالمة بس فصلت الجوال. حوّلنا إياه وضعية طيران، الله يرضى عليك. كلِكت ولا أنا بس يهمك. شُفتك مسكت التليفون. باحكي قاعد على عامل الوقت مقداد، بمعنى إنه في اللحظة اللي الناس بتفقد فيها عامل الوقت أو الجدوى من مراقبة الوقت، من إنه بلشنا يوم جديد أو إحنا باليوم الفلاني أو بالشهر الفلاني أو بالسنة الفلانية، بعد سنة ونص من الأحداث المكثفة. مش متأكد أو ما عندي فكرة كيف الناس فعليًا في القطاع أو حدا مثلك فعليًا كان يتعامل مع الوقت بحد ذاته، إنه يومياته بتمشي. مثلًا كانت الناس تربطها دائمًا، انتبهت إنه لازم يكون في تاريخ ما ينحكى عن وقف إطلاق النار. بمعنى دائمًا كنا نحكي مع قبل حدا بشهر 5 كل اللي بيحكوا بشهر 12 في وقف إطلاق نار، نحكي بشهر 12 يحكوا بشهر 3 بيحكوا في وقف إطلاق نار. فكل حدا كان عنده مسار، بس انتبهت كتير إنه زي كأنه وقف إطلاق النار هو الضوء اللي بآخر النفق، هو المرتقى، هو الموعد أو التاريخ أو الوقت المرتقب اللي بناء عليه بنقيس يومياتنا. هو يمكن إحنا دائما بنحب الأمل، يعني قد ما هو قاتل أو قد ما هو صعب إحنا بنحب الأمل. فدائما كنا بنبحث عن هذا الوقت، أو حتى الوقت اللي إحنا بنبحث عنه في الأخبار، في عند واحد محلل ما بتعرف من وين جابه، من مصدر مثلا، من تصريح. فمن بداية الحرب بصير في جدال. مثلا أنا بتذكر في أول الحرب في شهر 10 كنا في البيت مع أهلي وكن خواتي نازحين عنا. وكان هنا نقاش قديش بتتوقعوا بدها الحرب.
أخوي يحكي لي أسبوعين وبتخلص. قلت له لا مستحيل أسبوعين، هي الحرب طويلة. لا لا أسبوعين بتخلص. قلت له هاي الحرب طويلة، أنا يعني حتى أنا لما استطلتها حكيت له شهر شهرين. قال لا كتير. قلت له يعني لا لا الحرب طويلة، هذا مستحيل تكون زي حرب. فالكل يحكي لا شهرين كتير، لا لا. الناس صارت مثلا بتقول شهر شهرين. في البداية لما الاحتلال كان يحكي الحرب هتطول بدها أكثر من شهرين ثلاثة، كنا نستقل الوقت هذا، أو يعني بنقتنصه من تفاصيل معينة. في بداية الحرب كان في تصريح مثلا للوزراء الإسرائيليين بيحكي إنه الحرب عملوا خطة إنه هي ممكن تمتد ل3 أشهر، جوزية الجيش ل3 أشهر. فالناس تأملت قالت 3 أشهر هذا وقت طويل، لكن تلقائيا إحنا بنصير نستنى هاي 3 أشهر. بتذكر لما نزحت على رفح، الشخص اللي أنا كنت نازح عنده هو عم زوجتي. كمان بيقرأ كتير في الإعلام الإسرائيلي والعبري. في مرة من المرات حكى لها هاي الحرب رح تضلها بسموه عيد الشجرة، ما بعرف تفاصيله كتير بصراحة، ما بحثت عنه، اللي هو بيطلع في منتصف شهر 2. كنا في شهر 12، فأنا حكيت له كتير، بس في عقلي بس أنا شهر 2. ليش؟ لأنه في أعياد وفي رمضان وهيك، والناس فجأة صارت تحكي لا هاي الحرب هتخلص قبل رمضان. تلقائيا إحنا بنصير نعلق أملنا وحياتنا على شهر 2. قبل رمضان راح تكون مخلصة تمام. إجا شهر 2 ما في خلص. طب إيش يا عم؟ دخلنا رمضان قالوا نص رمضان لازم تكون هدنة، العرب ما راح يقبلوا تضل الوضع هيك، لا على العيد. فهي الفكرة إنه إحنا موضوع الوقت بنتعلق بالوقت، يمكن لأنه إحنا كتير بنحب مثلا نتمسك بالأمل. وبصراحة يعني موضوع الوقت فارق، يعني لما احنا حتى إن يكون في وقت معين مثلا نعلق أملنا عليه ونعلق وقتنا وحياتنا، وهذا بيفرق معنا شخصيا. كيف؟ في إنه إحنا بنحس إنه في شيء جاي، يعني ما بنحس حنا معلقين بالهواء. على الأقل يعني أنا كنت مثلا في الزوايدة نازح، آخر نزوح إلي امتد من شهر 5 لشهر 1 لحد ما رجعت على غزة. وهاي المدة أطول من النزوح الأول في رفح اللي هو من شهر 11 لشهر 5. ف كانت هاي الفترة دائما، وللأسف كل فترة بيعلقونا على وقت. لما دخلوا رفح قالوا في مقترح بايدن، اللي هو حكوا بالكتير في شهر 7 وشهر 8 بتخلص الحرب. كنا معلقين حالنا على هذا الأمل إنه هي في شهر 8. في شهر 8 صارت مجموعة من الأحداث، من بينها اغتيال هنية وغيره، فشلت كل هاي التفاصيل. فإحنا صار عندنا يعني هبوط حاد في موضوع الأمل. ما بنستنى وقت، ما بنعرف. يعني كانت فترة تدخلت الحرب في غموض في مراحلها أو وين هي راح تروح. وهاي يعني الناس بتصير الناس تمشي في الشارع، أنت بتطلع على الناس في الشارع بتمشي يعني كيف زي ما بنسميها هائم على وجهه، يعني ما في حدا له ملامح، ما في حدا عارف شو بيعمل. أنت بتمشي في الشارع خلاص ماشي هيك، يعني سارحة والرب راعيها، ما بتعرفش إيش بتعمل. أنت بس ماشي خلاص. أنت نفسك حتى إذا أنت رايح مشوار ما بتتذكر وين رايح، لأنه أنت في حياتك العامة اللي هي حياة الحرب وظروفك مش عارفين وين رايحين. فأنا بصير خلص عايش على بمشي يوم بيومه، أنا مش عارف وين رايح، مش عارف شو راح يصير. فلما رجعت مثلا موضوع المقترحات وهذا كان فارق لما انتخب ترامب في شهر 11، صارت التحليلات إنه مين راح يفوز. طب شو كل واحد موقفه. آه، لما انتخب ترامب كمان دخلنا بنفس المرحلة، إنه مرحلة غموض. ترامب بده يدعم إسرائيل بشكل مطلق، ما فيش نهاية للحرب كذا. بعد شهر بتذكر في شهر 12 آه، واللي هو ستيف ويتكوف اللي هو مبعوث ترامب، طلع أول تصريح كان بيحكي فيه إنه الرئيس بده الحرب تخلص بوقت قريب. بعدها بيومين طلع تصريح إنه الرئيس بده الحرب تخلص قبل تنصيبه، وأيامها كانت مخلصة الحرب في لبنان. فخلص الناس صارت معلقة إنه 20/1 إحنا بدنا نخلص الحرب. أنا شخصيا وقتها أدركت إنه الحرب حتخلص في 20/1 أو قبل، لأنه كنت يعني لأسباب سياسية بعرف إنه شو الواقع وليش ترامب بده يعمل هيك.
لأنه خلص هو بده يطلع بمظهر إنه هو عمل شيء قبل تنصيبه، وإنه كان تنصيبه شيء فارق بأنه خرج الرهائن يوم تنصيبه أو قبل التنصيب. فكنت أنا بحكي للناس هيك، كنت واثق. الناس نفسها بشكل عام كانت تستنى هذا التاريخ اللي هو شهر 1 لموضوع الانتهاء. فهو فعلا الوقت إحنا بنقيسه كنا إنه إحنا نحدد علامة أو تاريخ، أو مش بالضروري يكون تاريخ بقدر ما إنه فرصة، زي ما إنه الناس الآلية بتحكي إنه في مقترح مصر جديد. إحنا مش عارفين متى حماس رح ترد، ولا عارفين متى إسرائيل رح ترد، ولا عارفين متى رح يتفقوا. بس إحنا عندنا الوقت اللي هو المرحلة الزمنية، مش الوقت المحدد بالتاريخ، مرحلة زمنية اللي هي الفترة القادمة اللي هي رح يصير فيها ردود. يعني بنتوقع إنه هاي المرحلة الزمنية إحنا رح تكون في سبب إنه نخلص الوضع اللي إحنا فيه. إذا بكرة مثلا حكوا إنه الطرفين رفضوا الاتفاق أو المقترح، بصير فجأة في الناس، بين الناس خلص بتفقد الأمل فجأة. يعني آخر يومين طلعت أخبار الناس تفائلت، قالت في مقترح، تمام، طالما في مقترح ينهاء الأمور أحسن. يعني حتى الناس مش بالتاريخ، بالحالة الزمنية أو بالوقت هذا بتعلق أملها عليه. يعني في مقترح، في مفاوضات، خلص يعني إحنا بنحس إنه في إشي جاي، يعني ممكن ينجح، في إشي جاي. لما يحكوا فشلت المفاوضات والمفاوضات متوقفة وما في وفود، خلص الناس بترجع لهاي حالة الغموض اللي هي ما في وقت، ما في تاريخ محدد، ما في انتظار. فهي الفكرة إنه إحنا دائما بنحاول ننتظر شيء معين، وهذا الانتظار لهذا الشيء هذا هو اللي بيخلينا نقدر نكمل. يعني هو اللي بيخلينا نتأمل، ننتظر، نطلع نمشي مثلا في الشارع وإحنا حاسين إنه بدنا نعمل الحياة اليومية اللي بنعيشها بقلب ورب. يعني ليش؟ لأنه أنا بدي أكمل، لأنه في نهاية. النهاية دي ممكن تكون بتاريخ كذا، ممكن تكون بعد المفاوضات، بعد المقترح، بعد الشيء اللي جاي. إجا الوقت وإجت لحظة وقف إطلاق النار، يعني تحقق الأمل أو وصلت أنت المحطة. كيف كان الشعور وقتها؟ آه هو يمكن بالنسبة للناس في أول لحظات لما حكوا إنه الوقف إطلاق النار قريب جدا وخلال يومين راح يعلنوا عنه، الناس كلها كانت مبلدة للأسف، لأنه صار عندنا مجموعة أحداث. إنه يطلع خبر إنه صار موافقة على مقترح، صار كذا، الناس تحتفل، تاني يوم الناس تنتكس. ف وللمفارقة إنه اللحظة الحقيقية إجت للناس، الناس ما كانت متوقعة إنه هي تفرح. وهذا الناس كتير كانوا يحكوا على تويتر وعلى المنصات التانية إنه لما يصير إعلان حقيقي الناس مش حتفرح، لسبب إنه هي انتكست كتير وما بدها يكون هذا الإعلان كذب. بس لا، فعلا أنا بتذكر يوم ما صار الإعلان الحقيقي كانت لحظة فارقة جدا، وكانت لحظة تاريخية. أنا وقتها يعني ما كنت عارف إنه أنا أمسك الجوال وأكتب على تويتر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يعني أنا ما كنت آه، يعني من الشعور اللي حوالي ما كنت مستوعب شيء إني بعمل أي حاجة غير إنه أنا بس بكتب هيك، بدي أوصف للناس شو قاعد بيصير حاليا. وكان المشهد حوالينا إطلاق نار، احتفالات فظيعة غريبة. آه، الشعور داخليا كان كتير ما بين، بصراحة ما بين ألم وما بين فرح. إنه في ظرف كتير، يعني مشاعر مختلطة. أنا يمكن حاليا حتى مش قادر أحكي لك عنها بتفصيل، بقدر ما إنه آه، في الداخل شيء معين. هي هاي اللحظة اللي أنت خلاص بتحس إنه عارف كيف. أنت ما بعرف، يمكن لو في حدا مثلا بيجري كتير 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 لمسافة طويلة، هو ما بيعرف لمتى حيوقف، وفجأة يوقف، هيك تحس هاي لحظة الراحة اللي أنت ما بتستوعب أصلا إنه أنت وصلتها. فهي هذه كانت اللحظة اللي إحنا هيك كلنا خلص قلوبنا بتهدى. بنحس إنه إحنا وصلنا لوين. صح، إحنا ما بنعرف لوين وصلنا، بس إحنا وصلنا خلاص. بس هاي الراحة الداخلية اللي أنت بتحس فيها، هي يعني بتخيل صعب حدا يوصفها وصعب حدا يحس فيها إلا إحنا. ليش؟ لأنه آه، التوتر، منسوب التوتر قبل الإعلان عن اللحظة وقبل دخول وقف إطلاق النار كان كتير صعب. آه، حتى المخاطر والمخاوف كتير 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 كلها كانت، كل مخاوف الحرب كانت بتتجمع في آخر يوم أو يومين ما قبل وقف إطلاق النار.
أنت بتصير تفكر أنا اليوم بيتي لليوم بخير، طب أنا في خلال يوم أو يومين ممكن يروح، أهلي مثلًا كلهم بخير أو ما فينا واحد مثلًا اتصاوب أو انقطعت رجله أو صار كذا، إن شاء الله بس كلهم يضلوا بخير. فأنت أول ما يتم الإعلان عن هاي اللحظة خلص الكل هيك حس بشعور إنه أنا باوصفه إنه آآ خلّيني أوصف لك إياها كيف. أنا ما باعرف أسبح تمام، مرّة واحدة في حياتي اتعلّمت أسبح، وما اتعلّمت غير طريقة معيّنة اللي هي لمّا أنت تسبح على ضهرك، إنه أنت ترمي حالك هيك ضهرك للمَي يعني اللي هي أنت جسمك بيطُف هيك وبتترك نَفْسك بشكل كامل. فهذه اللحظة هي تقريبًا متقاربة جدًا مع شعورنا كان، إنه أنت خلص دخلت في مرحلة أنت تارك حالك للمَيّة وللحياة كلّها هيك وماشية، بس أنت ضامن إنه أنت ما راح تغرق أبدًا، ضامن إنه أنت تارك نَفْسك لشعور منيح كتير ولشعور هيك مريح. خلص هاي اللحظة هي اللي إجت واللي أنت اللحظة اللي بتستناها واللحظة اللي أنت في داخلك اطمئنان. ف يعني كانت فعلًا لحظة. مش ظابطة أنت فعليًا حمامة ومخيم الشاطئ وبتعرفش تسبح، وسبحت مرّة واحدة صح؟ أنت أنت هيك مسكتني. كمان حمامي وبيحكوا كمان حتى إحنا معروفين اللي عايشين في المعسكر والحمامية وكمان دار مقداد آآ مختصين في الصيد والبحر وهيك، فهي مش ضابطة فعلًا بس مش مشكلة يعني. هاي فعليًا إحنا أنت عارف معنا بالكواليس فعليًا زميلنا وصديقنا سعد الوحيدي، ففعليًا مباشرة باقول لِك كيف آه. يعني هذا بيعرفش يسبح يعني؟ ماشي يا سعد تمام، بس عشانه غزاوي حنمشّيها. كمّل لي يا صديقي، لمّا وصلنا هذه المرحلة أو هذا الشعور اللي أنت قاعد بتحكي عنه، في ناس بتوصفه بأكتر من شكل، وفي ناس بتكون ما صار في تغيير بس في إشي عاطفي، اندفاع الناس للحياة خلّتها تشوف تغيُّرات إنسانية، تغيُّرات اجتماعية، تغيُّرات أمنية اللي لمستها بشكل سريع. أنا على السوشيال ميديا مقداد بس كنت أشوف فعليًا بتعرف ال إحنا في delay عندنا بالصوت فهي عشان هيك فعليًا بنتدخّل أصواتنا مع بعض. بس اللي كنت باحكي لك إياه إنه انتبهنا إنه الناس على السوشيال ميديا اندفعت على الأقل على التعبير على العودة للحياة سريعًا، تنظّف بيوتها، ترتّب بيوتها، ترجع تفتح مطاعمها أو تفتح مصالحها مرّة تانية، المباريات، المقاهي، في تفاصيل صغيرة كتير بالحياة صارت الناس أكتر تعبّر عن هذه الممارسات، هذه السلوكيات باليوم يوم، هيك شُفت أنا بالسوشيال ميديا، على الأرض كيف كان؟ آآ لقيت اللي بيحكي لك إنه ما في شي اتغيّر أنا يعني أنا باستنكر هذا الإشي وما باشوفه أصلًا شي واقعي أبدًا. كل شي اتغيّر. بدايةً من المشاعر الداخلية إنه إحنا خلص يعني بتحس بالنجاة، ولو إنه يعني إذا إحنا بدنا نحكي بمصطلح النجاة حنحكي تفاصيل كتيرة يعني. اليوم إحنا مش حاسين بالنجاة غير إنه النجاة الجسدية. بس في مشهدين باتخيّل. بس المشهدين كمان بيرجعوا لنفس الإشي الثابت اللي هو العودة للحياة. المشهد الأول إنه إحنا كنا بنرجع بنستكشف المدينة، وكان الأمر جدًا مؤلم، خصوصًا اللي هم الناس اللي كانوا عايشين في الشمال وإحنا يعني اللي إحنا اللي كنا نازحين في الجنوب وإحنا في الشمال بيوتنا ورجعنا للشمال شمال الوادي، والناس اللي كانوا نازحين من رفح ورجعوا لرفح، ورجعنا لشوفنا كيف المدينة اتغيّرت وكيف اتدمّرت وكيف راحت. فالمشاهد الأولى هي مشاهد الاستكشاف. بترجع أنا أول ما دخلت غزة اتصلت على أخوي وخليته يجيني بالسيارة يعني، هو كان مخبي شوية بنزين عشان المشوار، عشان يعني ما يخلّيني أكمّل الطريق للمشي. حكيت له أنا قبل ما أوصل البيت بس لِف فيّا في مناطق أشوفها كيف يعني مدمّرة في الطريق، حاول تدخّلني في المناطق اللي اتدمّرت، أنا حابب أشوف. فكان الشعور سيء فعليًا، لإنه أنت بتستكشف المدينة وبتستكشف ذكرياتك وتفاصيلك وحياتك. مثلًا أول ما تدخل أنت غزة عن طريق دوار النابلسي من وصولًا من شارع الرشيد أو شارع البحر، أنت بتستكشف مكان من أحب الأماكن لقلبك اللي هو شارع البحر وشارع رشيد،
اللي هو الكورنيش، اللي هو المكان اللي أنت كنت تروح تسهر فيه وتقعد في الكافيات فيه، تقعد أنت وأهلك وعيلتك. في أي لحظة أنت زهقان طفران، الجو شوب مثلا بدك تستبرد شوي، بتاخد سيارة أو بتطلع بسيارتك بتوصل البحر بتقعد هناك. فأنت تشوفهم مسح. أنا ما عرفت الطريق، أنا دخلت غزة ما عرفت الطريق، فكان أخوي بيتواصل معي بيقول لي وين صرت؟ قلت له أنا مش عارف. لا بيقول لي طب أنت يعني وين لقيت بالضبط؟ احكي لي. قلت له والله ما أنا عارف، يعني أنا دخلت غزة بس أنا مش عارف وين. ف الإشي الوحيد اللي خلاني أعرف إن أنا في غزة إنه شركة جوال بتحط سيارات بث عشان تقوي الإرسال، فكانوا بيحكوا إنه سيارة البث هذه موجودة عند دوار النابلسي. الدوار ممسوح وكل محيطه ممسوح، بس أنا شفت سيارة البث فأنا عرفت إنه هاي النابلسي. قبلها في جامع اللي هو جامع الشيخ عجلين، انبنى في السنوات الأخيرة، بس كانت طريقة بناؤه حديثة جدا، وحتى الناس كانت لما تيجي تشوفه بيحكوا هذا جامع فضاء. يعني النمط المبني فيه مش نمط جوامع غزة، هيك نمطه كتير حديث وشكله بتحسه كأنه آلة أو جهاز فضائي. فأنا الجامع كله مدمر. الشغل الوحيد اللي شفتها من الجامع اللي هو المئذنة، واللي هي منظرها غريب وكأنها جهاز أو آلة، وكانت هي الوحيدة الباقية منه. فأنا هاي الشيء الوحيد اللي أنا حسيته أو من خلاله عرفت كمان أنه أنا موجود في غزة. فأنا حكيت له أنا حاليا موجود في الشيخ عجلين عند دوار النابلسي. غير هيك أنا لو هو ما هذه التفاصيل موجودة أنا ما كنت بعرف أن أنا في غزة. فبقول لك أول شعور كان أنه الناس بدأت تستكشف ذكرياتها وحياتها، تستكشف المدينة المدمرة، التفاصيل، الشوارع كيف تغيرت، وهذا كان جدا مؤلم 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 مؤلم. يعني بقدر ما أنه إحنا كنا بنمشي في شارع الرشيد في نت سريم، بنمشي بدون تعب وبنمشي مسافة طويلة عشان نوصل غزة، بقدر ما أنه إحنا كنا مبسوطين. صحيح لما دخلناها كنا بدينا نتألم. فهذا كان الشعور الأول، إنه إحنا بنتألم. أنا بستكشف ذكرياتي. الناس اللي دخلت على غزة وشافت بيوتها مدمرة وشافت ذكرياتها وشافت تفاصيلها، الناس اللي راحت للأسف يعني تستكشف جثث أبنائها في الشوارع مثلا، اللي دخل على شقة أو على بيت يشوف جثة أخوه عشان يدفنه، هذا كتير كان جدا مؤلم. الشعور الثاني المقابل، يعني إحنا خدنا وقت إنه إحنا نستوعب بالشعور الأول شعور الألم، وأشك إنه في حدا ما حس بالألم. يعني كلنا حسينا بالألم، حتى الناس اللي ما فقدت بيتها، حتى الناس اللي ما فقدت أي شخص. كان جدا مؤلم لأنه أنت بتشوف حياتك وبيتك وحارتك وذكرياتك مدمرة. كان جدا مؤلم. لكن بقدر ما كان مؤلم كان في شعور إحنا بسرعة كنا بنحاول نحققه، وهذا كان جدا لافت، إنه الناس بتحاول ترجع للحياة. ها ما بدي أحكي إنه إحنا رجعنا للحياة أو الناس رجعت للحياة، بقدر ما أنا بدي أحكي إنه الناس بتحاول. لأنه من فترة صارت في ناس بتقول إنه غزة رجعت للحياة وغزة كذا. ليش؟ لأنه في مطعم أو اثنين فتحوا، وبالمقابل طلع ناس بتقابلها بإنه لا، غزة ما رجعت للحياة عشان مطعم أو اثنين أو ثلاثة، وغزة لسه بتعاني. وأنا مع الرأيين بشكل متناقض. أنا مع الرأيين. الرأي الأول ما عرف يعبر بشكل صحيح عن غزة، وفي بعضه كان بحاول يركب الترند إنه إحنا رجعنا للحياة وإحنا صامدين وكذا. بس هو فعليا إحنا صح إحنا بنسميها محاولة، بقدر ما إنه مش عودة للحياة، لأنه العودة للحياة بتعني إنه عودة غزة لحياتها طبيعية. لكن اليوم آه، في مطاعم رجعت، في محلات رجعت، في مشاريع رجعت، وهذا كان إشي كتير جميل. و... وللملاحظة يا أحمد معي سمعني؟ سامعك. لأنه اللي عند الإنترنت شكله تمام. للملاحظة إنه هاي العودة للحياة ما كانت بس في الهدنة، ما كانت بعد وقف إطلاق النار، هاي موجودة من قبل. أنا أهلي عندهم مطبعة، إحنا عندنا مطبعة افتتحها والدي من سنة 93، يعني في الحرب كان عمرها 30 سنة. المطبعة احترقت بشكل كامل في الحرب نتيجة القصف والمدفعية، طبقين كاملين بآلاتها بكل شيء احترقت. أهلي مثلا اللي كانوا موجودين هان، آه، المطبعة هي مصدر الرزق للعائلة ككل، لأهلي. فخلال الحرب مثلا حدا من إخواني صار يبيع مية، يعني صار يبيع مياه مثلجة عشان عندنا طاقة، صار يبيع مياه مثلجة ويبيعها للناس، يجي يعمل مياه مثلجة يبيع للناس.
واحد تاني افتتح بسطة يبيع حاجات وأكل وهيك. واحد ثالث صار يجيب شرائح إلكترونية ويعمل بث إنترنت للناس ويبيعهم إنترنت. هذه كمان محاولة عودة للحياة. يعني هذه كمان هذه بتدل على كيف كل أهل غزة. أنا بجيبها مثال على أهلي، بس إحنا كأهل غزة هيك ما في حدا بحب إنه يضلوا بهذا الواقع. كلنا دائما بنحاول نكمل، بنحاول نعيش، بنحاول نرجع. فاللي عنده مطعم وعنده إمكانياته لسه تمام، حاول إنه يرجع يفتتحه بأقل الإمكانيات. في ناس افتتحت كافيهات في غزة مثلا بخيمة، عمل خيمة وجاب كم كرسي وشاف إنه هو في الحارة اللي عنده ما فيش حدا يرفه عن الناس، ما في إنترنت، ما في حدا يعمل مشاريب، ما في حدا مثلا يعمل بث مباريات كورة. الليل الماضي مثلا كان في صوت غير صوت الزنانة في الحارة، عندنا صراخ كبير. ايش الصراخ الكبير هذا؟ بتعرف انه في مباراة. انا ما بحضر كورة دير بالك، بس اول ما بصير هذا الصوت بعرف انه في حدا بيحضر كورة قاعد. فهذا مثلا انتشر، واحد عمل خيمة وجاب كراسي وجاب شاشة ووفر انترنت. الناس بتيجي، بده يحاول يكمل بأي شكل من الأشكال. مطاعم كتير افتتحت، وكان في إشي لفت أنا حبيته الصراحة. أغلب المطاعم اللي هي كانت لسه بخير وأماكنها بخير وافتتحت مكانها، كانت بتجيب جرافة أو بتجيب آلات ومعدات من الآلات المحلية، ولو أنه تكلفتها كبيرة كانت بتجيبها وبتفتح الشارع اللي هي محيط إلها. يعني في مطعم، أنا يعني في مكان شغلي في شارع اليرموك في مطعم افتتح جديد، هو موجود ما قبل الحرب لكن بدأ يجهز مكانه جديد. فالشارع مدمر ومغلق من الردم والركام، لأنه كل المنطقة تم قصفها ومسحها. فالمطعم عشان يفتتح ويأهل، هو بنفس الوقت هو محتاج إزالة الركام، بنفس الوقت الناس محتاجة إزالة الركام. فجاب جرافة وشال كل الركام اللي موجود في الشارع، وسع الشارع وفتحه عشان يصير الشارع مفتوح. بنفس الوقت هذه مساعدة للناس. وبتذكر يمكن في على الأقل 4 أو 5 مطاعم عملت نفس الشيء عشان يفتتح هو. جاب جراف وعمل محيطه شارعه، زبط وأهله، جاب جراف فشال الركام، عمل زينة، دهن الشارع. هذه ما بنقدر نحكي إنه هي عودة للحياة، هي محاولة. لأنه لا زال في الشوارع التانية الناس اللي هي الشارع المدمر اللي فيه صار عبارة عن مجموعة خيم. الشارع المدمر، البيت اللي انت بتشوف مثلا بيت واقع ومثلا في غرفة لسه موجودة ومؤهلة والناس قاعدة فيها. مثلا أنا حاليا موجود في بيت في شقتي، في عمارة أهلي. البيت اللي جنب شقة أخوي انقصفت. يعني أنا في نفس الطابق في شقة جنبي مقصوفة انقصف فيها غرفة. فأغلب الحيطان اللي موجودة على الشارع انقصفت وراحت. أختي بيتها انقصف وراح، فأختي بدها تنزح عنا ما في لها مكان. أنا اقترحت عليها بكل بساطة بنحط شادر في الشقة المقصوفة طالما فيها غرفتين موجودين، بنحط شادر وبنسكرها وبتقعد فيها، وهاي موجودة وبتعيش كأنك موجودة في بيت. وهذا مثال على كتير ناس هيك عايشين بهذا النمط. فعشان هذا نمط الحياة، هذا محاولة إنه إحنا نرجع للحياة. أنا بدي أرجع للحياة. صح ما عندي البيت، ما عندي المقومات الكاملة، برجع للحياة بخيمة، برجع للحياة تحت بيت مدمر. لكن هل هذا بيعني إنه أنا رجعت للحياة بشكلها الطبيعي؟ هل هذا بيعني إنه أنا رجعت للحياة اللي تخلي الناس تقول والله غزة رجعت للحياة؟ لا، هذا الإشي يعني مش منطقي ومش طبيعي أبدا. هي محاولات إنه نرجع للحياة، لكن آه الترويج إنه إنه رجعت للحياة، هذا مش منطقي ومش صحيح. لأنه بيعطي الصورة للعالم إنه والله يا عم هاي غزة تمام زي الفل وهايهم عايشين ومبسوطين وطبيعي. لا، بينما إحنا بنتألم كل يوم لما إحنا بنشوف الشارع مدمر. وأنا بتألم كل يوم لما بطلع على شغلي بشوف الخيم مسطرة في الشارع اللي أنا كل يوم كنت أشوفه شارع نظيف وحلو وكل الناس عايشين فيه بخير. فهي في شعورين متناقضين: شعور إنه أنت بتحب الحياة وبدك ترجع، وشعور إنه لسه في ألم وفي تفاصيل مؤلمة جدا. وبتعرف المشكلة بالنمطين هدول من تصدير الرواية، إنهم متناقضين بكتير من الأماكن. أو صاحبهم ما بيآمن إنه فعليا في معادلة ممكن يكون بين الاثنين. يعني بالضبط كيف أنت حكيت، فكرة إنه أختك موجودة في البيت قاعدة في بيت اليوم،
هيك شكله في غرفتين فاضيين والبقية فعليًا انحط شادر، هذا ما بيخلّيها من إنها هي قاعدة في بيت، بس زي كإنه حتى محاولات العودة للحياة بحد ذاتها هاي صار في خوف منها، لإنه إحنا محتاجين فعليًا نخلّي الناس بقدر الإمكان عايشة أو متواصلة مع وضعنا الصعب بشكل متطرف. في المقابل في الإشي اللي أنت سميته trend، بس أنا ما باعتقد إنه اسمه trend، باعتقد في المقابل المتطرف الآخر. بتعرف صار في يعني بانتبه بتعليقات إنه فلان الفلاني هو شخص لطيف أو شخص بيعبّر عن شباب غزة بس لإنه بيلبس عادي، يعني زي ما إحنا بنلبس، إحنا بنهتم باللبس وبالشعر وبالأشياء وبنهتم بمظهرنا بالإمكانيات اللي موجودة. ففي صور طوال الوقت بتكون متناقضة، إنه يا إما أنت بتكون معفّر يا إما بتكون كتير جميل. وما باعتقد إنه في إشي ترند، بس لإنه في صراع بين روايتين موجودين طوال الوقت، نادر ما حدا يحكي عنهم زي ما أنت حكيت هلّأ. هو يعني باعتقد الخلل الأكبر بالفهم الخاطئ برّا، يعني أنا كمان. شو المشكلة اليوم ما ألبس وأنشط وأطلع شغلي يعني، ما هو أنا كمان بدي أعيش يعني، وأنا لازم عشان أنت تفهم إنه أنا ابن غزة، أنا أطلع كل يوم بالترنج إمم. مثلًا وشعري معفّر ودقني لازم تكون طويلة وهيك، ما إحنا كنا بنحلق في الحرب وإحنا في الخيمة وتحت النزوح بنروح على الحلاق وبنحلق، طَب إيش المشكلة؟ الفكرة بس إنه العالم كمان كيف بيستقبل هاي الصور، العالم كيف بده يفهمنا، إحنا لا زلنا في معاناة، عشان أنا كمان أثبت لك إنه أنا في المعاناة كمان مش لازم أنا أضل أنشر لك صورة إنه أنا اليوم إمم. متبهدل ومتمرمط والله شعري إنه أنا كنت أزيل الركام. طب ما أنا زلت الركام، بس أنا زلت الركام وضبطت بيتي اللي أنا موجود فيه انحرق وضبطت بيتي وشلته، مش لازم أخلي البيت على السكن اللي فيه والردم اللي فيه عشان أنا أثبت لك إنه أنا في حرب، إنه أنا لسه مش راجع للحياة الطبيعية. ما أنا هيني عايش في بيت هو عبارة عن كان لونه أبيض، اليوم هو لونه أسود، وأختي مثلًا عايشة في بيت عبارة عن شوادر. فكمان هذه مشكلة في العالم كيف بده يتلقى الأمر، يعني كيف بده يتلقى التفاصيل هاي، قديش هي تفاصيل مش حقيقية، لا أو يعني هي محاولة، بس هي مش الحياة الطبيعية. كمان أنت ما تحسب علي إنه الإشي اللي أنا باعمله أو محاولتي إنه أنا أعيش إنه هذا خلص أنت تمام. طب ما إحنا كنا بنحكي إنه غزة ما قبل 7 أكتوبر وما قبل الحرب ما كانت عايشة. إمم. لو حدا سمع هذا الكلام حيجينا حدا يحكي إنه غزة كانت عايشة، غزة كانت عايشة وكان عندنا كتير مقاومات وكان عندنا كتير تفاصيل حلوة وكنا بنحبها، لكن مهما كانت هاي المقاومات جيدة، هي مش المقاومات الحقيقية للحياة الصحيحة والسليمة لأي إنسان طبيعي، صحيح. صحيح. مش الحياة الطبيعية أبدا. مق الغزة اللي كانت ما قبل 7 أكتوبر كانت أول ما يزيد المطر مثلا في مساحات كبيرة خصوصا في المخيمات، مخيم الشاطئ، مخيم جباليا غيره، بتغرق بشكل كامل مثلا يعني، هذا مثال بسيط. مقداد بوقف إطلاق النار كانت الناس يعني قدّام كمان الصور اللي أنت بتحكي عنها محاولة العودة للحياة أو محاولة إظهار العودة للحياة، تمام، للتأكيد على الحق في الحياة يعني مرّة تاني. بس كان في تخوّفات أو مخاوف داخلية من العودة أو من عودة الحرب أو عودة الإبادة؟ عيد السؤال بس أحمد معلش. باقول خلال وقف إطلاق النار كان في محاولات زي ما تفضّلت أنتِ، سواء محاولات العودة للحياة أو إظهار العودة للحياة للتأكيد الحق في الحياة، يعني على الجهتين، أو ممارسة الحياة حتى إذا ما بدنا نروح باتجاه تأكيد أو إظهار تأكيد. بس خلال هذه اليوميات، خلال العشرات الأيام ما يقارب 50 يوم من وقف إطلاق النار، كان في تخوّفات ومخاوف حاضرة دائمًا من عودة الإبادة؟ أكيد فيه، بس هو في كمان كل شغلة بدنا نحكي عنها هيحكي لك أشياء متناقضة. الناس كانت مدركة إنه مجرد ما ترجع ما تدخل التهدئة وقف إطلاق النار خلص عندها شعور إنه خلص يعني خلصنا. حتى الهدنة الأولى اللي صارت في شهر 11، آسف على الصوت يعني هي رجعت رجعت الزلمانة، آه، تمام. في شهر 11 2023 اللي هي الصفقة الأولى اللي كانت 7 أيام، كانت الناس بتحكي بثقة إنه خلاص طالما دخلنا الصفقة مش مستحيل ترجع الحرب.
وكل ما تمد يوم يومين ثلاث خلص حتمد للأبد ومش حترجع الحرب. فخلص دائما في عند الناس أمل إنه خلص مجرد ما نبدأ وقف إطلاق النار صعب ترجع، خصوصا إنه هذا الوقف إطلاق النار كان طويل. بنفس الوقت كان في تخوف عند الناس، بتحسوا في التفاصيل وبتفهموا كتير في التفاصيل، زي إنه واحد بده يرجع مشروع أو مطعم أو عنده مشروع صغير بده يرجعه. عند صديق كان له كافي في غزة مشهور، كنت بحكي لهم ليش ما ترجع، صح تدمر بس بتقدر تفتح بمكان تاني. فكان حكي لي لا لسه. بحكي له ليش، كان يقول إنه لسه مش عارفين شو حيصير. أنا كنت أقنعه لا يعني حتمد وحيدخل المرحلة الثانية وخلص. قال لا ما فيش أمان حاليا. وفعلا كان هذا ليش الناس بتلمسه، إنه أنت بتحاول ترجع للحياة وبتحاول تكمل، بنفس الوقت أنت كيف يعني زي لما تحكي إنه أنت حاطط رجل جوا ورجل برا. أنا أكمل ولا أنا بس أضل واقف أستنى أشوف شو بده يصير. لأنه الأمور هيك شوي كانت هشة وصعب شوي وبتخوف إنه أنا شو حيصير، طيب هلقيت شو كذا. كان في تخوفات كبيرة وكان في ناس خايفة لسه ترجع. وللأسف بقدر ما كان في ناس خايفة، عودة الحرب واستئنافها كان كتير صعب على الناس، كان أصعب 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 من أي وقت تاني. يمكن لما كنا في الحرب قبل الوقف إطلاق النار كنا في ظروف يعني خلص احنا داخلين في الحرب، يعني احنا موجودين فيها تمام. فخلص شو راح يصير يعني يا بنقصف بموت يا اما حنزح كمان مرة. يعني احنا قاعدين بنتعود على نمط المعاناة. وطبعا التعود يعني انه احنا بنتعود على ممارسته مش على تقبله او انه نعتبره طبيعي. بس كنا فيها يعني في النهاية ما دخلنا. بس لما دخلنا وقف اطلاق النار ورجعت الحرب، كانت وطئتها نفسيا كتير صعب، أصعب من ما قبل الحرب. يعني أصعب من ما قبل وقف إطلاق النار، أصعب من الحرب العادية. لأنه زي ما تحكي إحنا يعني أدركنا نعمة إنه إحنا نكون في وقف إطلاق النار. عشنا تقريبا سنة وثلاث أشهر في حرب، وعشنا في هذه المعاناة. لما دخلنا ال 45 يوم أو 42 يوم الجديدة الوقف إطلاق النار، بدينا نحس يعني زي ما تحكي بدنا نحس قديش الحياة جميلة وإنه الأمر ممتع إنه أنت تكون تعيش في الهدوء، تعيش في هذا ال اللي بدون القصف، بدون شعور الخوف إنه أنت صار قصف اتصل على أخوك، اتصل على أهلك، اتصل على ابنك، اتصل على قريبك، اتصل على صاحبك. بشعور إنه أنت تطلع الصبح على شغلك أو على السوق أو على أي مكان والأمور هذه هيك مش قلقان. في وقت اطلاق النار في قبل وقت اطلاق النار في الحرب مثلا، انت العصر المغرب بالكتير بتوقف حياتك، انت بتقعد في البيت ممنوع تطلع لانه الامور بتصير خطر وبتخوف. فحسينا عكس هذا الاشي في وقت اطلاق النار. حسيت قديش انه انت مثلا تكون الساعة 9 بالليل قاعد مع اصحابك في الحارة ولا في الكافي ولا في مكان تاني، وتروح بسهولة بدون خوف وبدون ما انت تكون قلقان وبدون ما التلفون يرن وين انت وين صرت والوضع مش تمام وكذا. فمجرد ما رجعت الحرب وتم استئنافها كان الاشي كتير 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 صعب. كان مؤلم جدا، مؤلم مش غير الألم غير ألم الخوف والقصف وهيك. كان في ألم نفسي كتير حاد يعني. صعب توصفه غير انه مثلا تقول حدا حط سكينة مثلا في صدرك، وكانت يعني حادة جدا ومؤلمة. وهذا انا لمسته جدا في الناس. كل ما بحكي مع حدا بتواصلوا معي بيحكوا لي مثلا شو رأيك شو حيصير. اصدقاء وشباب عاديين يحكوا لي شو حيصير، يعني ليش هيك، يعني ليش رجعت مثلا. الناس يعني دخلت في حالة هستيريا انه كيف هيك، يعني ليش يعني. وكان هذا جدا سيء نفسيا. الكل بتحس انه لمسة الخذلان هذه أو فقدان الأمل أو لمسة الألم النفسي هذا الحاد موجودة في كل كلمة بكل حدا بيحكيها. وحتى هسترت الناس لدرجة إنه كان الناس بتحكي يومين بتخلص خلص. وهينا موجودين تقريبا صار لنا يمكن 20 يوم وللأسف الوضع نفس ما هو. فهي كانت فعلا العودة كانت أصعب من البداية نفسها.
طب بنفع فعليا إذا بدك تحكي لي المشهد اليوم الأول من العودة تحديدا، أنت وين كنت؟ آه، العودة على غزة ولا عودة الحرب؟ لا لا، كان عودة كان الحرب. العودات كثيرة. الله يكثر منهن. لعودة الحرب كنت نايم والله. الأولى الأولى الأولى. العودات المنيحة الأولى لا. كنت نايم والله، لأنه هي اللي كانت العودة في رمضان، وأنا في رمضان كنت بسهر شوي وبنام لي ساعتين قبل الفجر. كنت نايم وصحيت على انفجارات كثير قوية جدا جدا جدا، وكانت فعلا هي من أقصى الضربات في الحرب. آه، أول شيء فكرت في بنتي، لأنه يعني كانت مفزوعة من كمية القصف. تاني شيء فكرت فيه، حسيت فيه شعور داخلي أنا فكرت فيه بيني وبين نفسي وما حكيته لحدا. مجرد ما رجع القصف حسيت بألم نفسي سيء، وإدراك إنه إحنا داخلين على مرحلة سيئة. ليش؟ لأنه إحنا دخلنا ما قبلها بمدة اللي هي إغلاق المعابر، وهي كانت زي تحذير للناس إنه أنتوا إذا الأمور ما انحلت أنتوا داخلين على وضع أصعب. الوضع الأصعب هو عودة الحرب. فأنا كان عندي إدراك داخلي إنه إحنا طالما دخلنا في عودة الحرب ودخلنا في مرحلة القصف هاي، مش حيكون سهل حلها في يوم أو يومين. وحكيته كتير لناس، وكان الناس تحكي لا يوم يومين بتخلص. فوطتها النفسية كانت كتير سيئة. كنت في البيت واضطريت إنه أنا في طابق عالي، في طابق الخامس في عمارة يعني إحنا، أنت عارف كيف الوضع بيكون في فلسطينية، يعني أنت بتكون عمارة وبتكون الإخوة عايشين في طوابق والأهل. فاضطريت إنه عشان في طابق عالي خلص أكثر أمانا، وفوق السوق بيكون أعلى، أنزل على بيت أهلي ونتجمع كلنا مع بعض لحد ما نفهم شو اللي بيصير حاليا. نص ساعة ساعة كان مستمر القصف لحد ما فهمنا إنه في عودة للحرب. صحينا. أنا طبعا ما نمت، لأنه خلاص أنت بتضل عندك هوس إنك تعرف شو بصير، شو الأخبار. إجا الصبح. آه، بقى تعرف المشهد اللي إحنا هايمين على وجوهنا مش عارفين شو بنعمل، بتطلع الشارع بتكتشف إن الناس هيك. كل الناس في الأسواق، كل الناس بتشتري، كل الناس تستنزف البضائع الموجودة، لأنه الناس خلاص انقرصت من الحرب. إنه طالما دخلنا في حرب معناته إحنا داخلين على وضع جدا صعب. بدنا نخزن، بدنا أكل، بدنا مية. وكان هيك المشهد. جزء من الوقت الناس موجودة كتير في الشوارع، هي بتروح على الأسواق، بتروح على الدكاكين والسوبر ماركتات. وجزء تاني بعدين خلص الناس بدأت تختفي من الشوارع، لأنه هي أدركت إنه آه، العودة للحياة اللي هي كانت بتحاول ترجع لها هلقيت هي ممنوعة منها. وإنه هي بدها ترجع للنمط اللي ما قبل الهدنة، إنه خلص إنه إحنا قدر الإمكان بدنا نضل في البيوت، ما بدنا نطلع، بدنا نحافظ على سلامتنا، لأنه الوضع كان جدا يومها مرعب. يوم عن يوم بدأت الأمور يعني تتأرجح ما بين إنه أنا أضل في البيت ولا أنا أكون قادر أطلع. الناس اليوم صارت تطلع، بس يعني تطلع بحذر، لأنه خلص أنا مش حضل في هذا الوضع لمدة طويلة، وبدنا نعيش. فطبيعة إنه إحنا كيف بدنا نعيش، مش حنضلنا في البيوت عشان نعيش، بدنا نطلع نشتغل، بدنا نطلع على السوق، بدنا نشوف حياتنا. مم. طب من مكان تاني، هلا انت عم تحكي لي على تذكرة المعابر، بتحكي لي فعليا على بالضرورة على نقص بالمواد التموينية، بالاكل، بالشرب. كمان واضح مع التشويش في نقاش على التواصل، في يوميات تغيرت تماما، وواضح لي مع صوت الزنانة هذه ما فيش امل بنوم يعني زي الخلق. اذا بدك تحكي لي فعليا على هذا الجانب اللي انت حكيته بالاخر، انه الناس صار عندها رغبه بانه بدها تطلع وبدها تمارس يومياتها بحذر فعليا. بس بجانب منه اصلا انت محدد، يعني ما عندك الامكانيات. اذا بدك تشتري مونه او تخزن، بعتقد المونه يعني محدده ومحدوده. مش متأكد قديش الإشي الواقعي بيشبه فعليا الأخبار اللي بنسمع عنها على مستوى يعني الحديث عن عودة مجاعة أو عودة تجويع أو عودة الحديث. بس كمان بنفع هيك تشاركني أكتر اليوميات على مستوى الأكل والشرب، نمط حياة يومي من يومياتك أنت وأهلك وناسك. هو إحنا في عنا مشكلة في غزة، إنه
موضوع البضائع وموضوع المساعدات هذا كتير شائك، إنه مش من ناحية سياسية، بقدر ما هي ناحية مجتمعية. بكون في بضائع، مجرد ما يصير في تصعيد أو يصير في ظرف صعب، خصوصا في هاي الحرب، يعني الناس بتصير بدها بتخزن. بالمقابل أنت بتلاقي التجار بتخزن البضائع من طرفها عشان هي تستغلك في وقت لاحق وتزيد السعر. فهو من ناحية في بضائع فيه، بس مش بضائع بالقدر الكافي ومش بضائع أساسية. يعني اليوم ما في، مثلا صار لنا تقريبا شهر و10 أيام بدون معبر. اللحوم اختفت نهائيا لأنها مش موجودة، لأنه هي أشياء بتتسهلك سريعا. البيض مثلا والحليب والأشياء اللي هي بتحكي هي مقومات السي للحياة، خصوصا حياة الأطفال وحياة المرضى وغيره، اختفت نهائيا. فنمط الحياة اليوم بخلينا انه احنا محصورين في نوع محدد من البضائع، لا والطعام لاسباب معينه. اولا انه ما في بضائع كافيه في البلد. آه، آه، ما في بضائع كافيه من ناحيه انه استنزفت. انت طالما في اغلاق مستمر في استهلاك. ثانيا لانه حاليا زي ما بتعرف ما في كهرباء وما في، يعني فيش عند الناس مقومات مثلا كهرباء انه هي تشغل ثلاجاتها او شيء. وبالتالي كانت فكرة انه انت تخزن كم من البضائع صعبة جدا. يعني انا لو بدي اخزن لحوم مثلا، او بدي اخزن حليب، او بدي اخزن بيض، او مثلا بدي اخزن دجاج، او اي طعام ممكن انا اخزنه فترة طويلة، بكون كتير صعب. فانت في النهاية مصير الناس تلجأ لنوع محدد من الطعام، اللي هي الأجبان اللي ما بتخرب في بدون ثلاجة مثلا، زي الأجبان اللي هي الصفراء، وما بعرف شو بتسموها، يعني الرومي والأشياء هاي. الأجبان الطبيعية طبعا هاي صعب جدا تتخزن. الحليب والأشياء هاي كمان صعب تتخزن لأنه ما في ثلاجات. الأشياء النواشف زي الزعتر، الزيت، الدقة، الرز، الطحين. فانت هذه الخيارات اللي بتصير موجوده عندك، فانت بيكون مطلوب منك انت تعيش نمط حياه مقارن مرتبط بهاي الخيارات. يعني اذا انا بدي افطر اليوم، شو انا بدي افطر؟ انا عندي خيارات محدده. باكل نوع من الجبنه اللي انا متوفره عندي، اللي هي قليله جدا، وهي جبنه مصنعه مش جبنه صحيه اصلا. ويا بدي اكل زعتر او زيت او دقه غزاويه مثلا. هذا اذا انا بدي افطر. انا مثلا بدي اتغدى. بنسبة كبيرة اليوم الناس بتعب، يا اما بتطبخ المعلبات، وهي للناس قصة طويلة معها في الحرب، يعني قصة سيئة، والناس بتحقد عليها جدا. لانه في فترة ما كانت بس الناس بتستلم معلبات، وبس بتاكل معلبات فاصوليا، معلبات بازيلا. فهذا كمان خيار موجود عند الناس. اليوم تطبخ رز مثلا، تتغدى رز، فانت بعد فترة بتكتشف ان انت ما بتاكل شيء غير، انت بس بتاكل رز وبتاكل زعتر وزيت. طبعا هذا الاشي على مدار النهار بخلي عندك أزمة، انه انا مثلا بصل لاخر النهار انا جعان، انا ما اكلت الاكل الكافي المشبع الي عشان اكون قادر اكمل. فنمط الطعام كتير سيء للأسف. والأسوأ مش علينا احنا كأشخاص كبار، احنا قادرين نستوعب هذا الاشي، يعني قادرين نتقبله. بس اللي مش قادرين يستوعبوهم الأطفال. اللي مثلا لما طفل مثلا يطلب ياكل بيض، او مثلا يجي على باله يشرب حليب، يكون هذا الامر صعب ومرهق له، انه انت كيف بدك تفهمه هذا الاشي. وهنا انت بتكون امام تحدي كبير مع الاطفال، مع المحيط، انه انت كيف طفل مثلا عمره 3 سنين. انا بنتي عمرها 2.5 سنين تقريبا، او 2 و8 اشهر. فلما بتطلب شيء معين انت بيكون في عندك صعوبة، انت كيف بدك تستوعب وتفهمها انه هذا الاشي مش موجود. كيف بدك تفهمها هذا الاشي مش موجود؟ عشان انت ما بدك تجيب لها اياه، ولا عشان هو في امكانيات اصعب منك انت مش قادر توفر لها اياه؟ وهذا كمان بتقيسه على كتير اطفال يعني. وكل اطفال غزة للاسف بتصير في عندك تحديات يومية ومعاناة يومية. مش عشان انت تاكل، انت يعني في النهاية خلص انت فاهم ايش المعاناة. وجربت انه انا مثلا في بعض الايام اعيش على سندويش صغير من الزعتر، واتقبل هذا الاشي تحت الحصار. لكن الاطفال اللي انت اليوم بدك تعاني اولا في انه انت شو توفر لهم طعام، وطعام كمان، يعني مش اي طعام. يعني الطفل
أي طعام إحنا بناكله مش بالنسبة له هو يعني بده طعام مشبع عشان يكون قادر يعيش. الشغلة التانية نفسيا كيف أنت بدك تلهيه عن الإشي اللي هو فقده، كيف بدك تفهمه إنه هذا الإشي مش قادر توفره لأنه الظروف حكمت عليك هيك، مش لأنه أنت بدك تحرمه. آه، الشغلة التانية التفاصيل اليومية معهم، مع الحياة ومع الأطفال، إنه أنت في معاناة مع الزناني مثلا، كيف بده ينام الأطفال، أنت كيف بدك تنام، تصحى مثلا في الليل على الصوت لما يصير فجأة بهذا الشكل اللي أنت سامعه حاليا عالي جدا جدا. بتعرف انت فجأة بتصحى بتقول ايش في، يعني بتقول يا ساتر. طب ما هي موجودة طول النهار معنا صح، بس ايش فجأة الصوت صار عالي بتقول يا ساتر مالها. وهذا الاشي بخلي الناس بيخلينا نسخر منها دائما، في سخرية وفي نكت بتطلع عليها في الحياة اليومية في غزة وبنحكيها في الجروبات مثلا بين الأهل والأصحاب. مرات لما يصير صوتها هيك مزعج بشكل فظيع وغريب الناس بتصير تسخر منها وبتحكي مثلا ناقصها بنزين مثلا، ما فيش فيها بنزين، كذا بتنتع او يعني انت بتحول السخرية هي لوصف يومي اللي بيصير حاليا. وفي تفاصيل يعني كتير مرتبطة بهاي الأشياء في حياتنا اليومية. هدف جانب الأكل في تفاصيل يومية كمان ما بعد عودة الحرب، إنه اللي هي هواجس إنه أنت كيف تتحرك كيف تعيش، كيف تطلع. يعني مثلا أنا أول امبارح قصفوا عنا على رأس الشارع في شارعنا نفسه شخص على بسكليت على دراجة هوائية، وهو عادي يعني شخص كان رايح يعبي مية وقصفوه، وكان في ست ماشية جنبه وكان في راجل ماشي جنبه واستشهدوا وصيبوا اللي حواليه. فكمان انت بتصير حتى حياتك اليومية مرهقة، بانه انت شو مسار يومك وشو مسار حياتك. انا اليوم بدي بطلع مثلا على الشارع، تمام، بصير أفكر مع حالي طب أنا وين ماشي حاليا، أنا ماشي في الشارع، بحاول أنا شخصيا أمشي لحالي مثلا بغض النظر إنه الاحتلال ما له أي مبرر إنه هو شو بيقصف شو بيعمل، بس أنت بتتخيل إنه ممكن يكون الاحتلال بده يستهدف هذا الشخص. طب لا، أنا لو أنا ماشي جنب هذا الشخص افرض هذا الشخص جاله صاروخ، أنا أكون جنبه وصبت أو استشهدت؟ لا، خلينا أمشي لحالي بعيد. طب لا، في مجموعة انت بتوصل لمرحله مرات انا لما اكون افكر هيك يعني بحس حالي انهبلت، يعني ايش في يا جماعه الخير. هبلتونا. انا وين امشي، انا وين اعيش؟ طيب انا بدي اضل قاعد في البيت، يعني ما اروح اشتري، ما اروح اتسوق، ما اروح على شغلي مثلا، ما اروح اجيب المية، ما اروح اجيب كذا. بتصير هيك التفاصيل تفاصيل مرهقة، تفاصيل متعبة جدا. آه، وكل هالشيء مركب على بعض وبتضغط على عقولنا وبتخلي الحياة اليومية هيك مرهقة. توصل انت اخر النهار مرهق حتى لو انت مثلا ما عملت شيء كتير. بتوصل عندك ارهاق لانه انت جزء كبير من يومك تقضيه بالتفكير في طبيعة الحياة، في طبيعة توفير الاشياء، في طبيعة اذا انت اليوم بتفكر في طبيعة تنقلك، انا وين بدي امشي او كيف. فكيف بالنسبة للتفاصيل الثانية زي الاكل؟ مقداد، بتعرف انت هيك في يعني هادي رايق، عندك قدرة عالية جدا على صياغة الأفكار بلا عصبية، يعني بانسيابية عالية، شكرا. بس هذا ما بيعكس المزاج العام الغاضب جدا في القطاع اللي كل فترة كان من بداية الإبادة بيطلع بشكل ما. مرة غاضب من مساعدات، مرة غاضب من إدارة محلية، مرة غاضب من مخبز، مرة غاضب من حاله، مرة غاضب يعني. الغضب كان عنوان طوال الوقت اللي الغزي مش قادر، أو الاحتلال والمحتل مش بوجهه، ولكن فعليا في تفاصيل كثيرة موجودة حواليه بعبر من خلالها وفيها الغضب. ممكن تشاركني هيك فكرة الغضب أو القهر كيف بيطلع فعليا بهذه السياقات اللي انتوا عايشينها؟ هو الغضب خصوصا في هاي الحرب في هاي الظروف اللي احنا عشناها كان سمة أساسية للحياة اليومية في غزة، لأنه إحنا وضعنا في ضغط وفي طبيعة حياة ما جربها المواطن الغزاوي مطلقا في أي الحروب. يعني إحنا بنحكي عشنا حروب كتير، ولا مرة في حرب كانت بهذا الشكل والنمط.
هذا انعكس على الحياة اليومية، انعكس على المزاج الشخصي، فطلع بأشكال كتير. وطلع كل يوم، عارف يعني كيف كل يوم؟ يعني لما أنا كنت في الدير، في دير البلح نازح، ما قبل العودة، بتمشي في الشارع مثلا بتخاف أنت. سوق دير البلح، شوارع دير البلح كتير، هي مدينة صغيرة وضيقة كتير. فالسوق فيها كان عبارة عن شارع متكدس، إلا ما تكون يعني شفت له صورة، وإذا في صورة أنا ممكن أبعت لك اليوم. مكدسين جدا لدرجة أنت بتمشي متلاصق بالناس، وبتاخد وقت في المشي في مسافة قصيرة لي 100 متر، بتاخد وقت. أنت بتفكر إنه أنا بدي أنتبه إنه أنا ما أخبط حدا وأنا ماشي، بس مجرد ما تخبطه. ليش؟ لأنه اليوم الناس مشحونة بكمية غضب وكمية عصبية وكمية قهر مش طبيعية. فإذا أنت مجرد ما أنت تفكر إنك خبطته مثلا بكتفك أو إشي، ممكن هو يطلع فيك نظرة يعني إيش اللي أنت عملته، كأنه أنت خبطته بصاروخ. هذا مثال مثلا بسيط. فالغضب كان كتير بيطلع بأي لحظة. أنت بتحاول الناس تطلعه بأي مخرج، بأي طريقة. مثلا في الوسطى كانت هي منطقة معروفة إن هي فيها العشائر بتسيطر، أو العشائر موجودة يعني، عائلات. هاي المنطقة العائلة كذا، هذه المنطقة العائلة كذا، هذه العائلة كذا. فكانت مثلا المنطقة هاي بتشهد كثير صراعات عائلية، وخصوصا في الوضع الفلتان، وفي وضع اللي ما في حكومة قادرة إنه هي تسيطر بشكل كافي لأنها مستهدفة طبعا. بصير هذا الوضع بيستخدم السلاح بشكل مستمر. فمجرد ما تصير طوشة أو مشكلة مع شخص معين، بتلاقي مثلا العيلتين فجأة هجموا على بعض، صاروا يطخوا على بعض، وإلا ما تروح للأسف أرواح. هذا نمط. الأنماط التانية كتير يعني موجودة. مخابز غزة أغلقت تقريبا قبل أسبوع. قبلها كان الشارع اللي فيه مخبز هو عبارة عن شارع مغلق، أنت ما بتقدر تمشي فيه، وكل الناس اللي موجودين فيه هم عبارة عن ناس معصبين، قلقانين. آه، أي أي سبب، أي كلمة بين واحد والتاني بتعمل عبارة عن خلاف كبير، بيؤدي لمشكلة بين كل الموجودين. لأنه الناس هاي عايش اليوم على طابور، بيطلع على الساعة 6 الصبح على طابور المخبز عشان يوصل الظهر العصر، وهم مع ربطة خبز للأطفال. كمان في أنماط تانية ظهر فيها هذا الغضب، وإحنا شفناها يعني. المسيرات اللي طلعت الفترة الماضية كانت هي جدا مسيرات غاضبة. آه، هي طلعت بنمط سياسي صحيح، وطلعت بهتافات سياسية، لكن هي كانت تعبير كبير عن شعور الناس. وأنا كنت بتناقش مع كتير أشخاص في الفترة الماضية من كل الأطراف اللي هي متناحرة سياسيا، أو يعني متناحرة، لأن اليوم هي دخلت في خلاف يعني عميق وصعب. آه، وأنا شخصيا بشوفه مؤسف إنه إحنا نوصل في الحرب لخلاف بهذا الشكل، يعني بهذا الشدة. فكنت بحكي لبعض الناس إنه مش عاجبهم موضوع المسيرات، لأنه المسيرات اللي طلعت وكانت بتطالب إنه وقف الحرب، وإنه بوجود حلول، سواء كان بتطالب حماس أو فتح أو غيره بحل. فكنت بحكي للناس ليش الناس بتطلع؟ يعني خلي الناس تطلع، مش دعوة مني إنه أنا الناس تطلع، بقدر ما إنه اليوم أنت في ظرف حرب، خلي الناس شو ما بدها تعمل، طالما التصرف أو الفعل اللي هي بتعمله ما بضر الآخرين، ولا هو مؤذي للناس، ولا بيتعدى على الأشخاص التانيين. خليها تعمل، طالما هذا التصرف اليوم مش خطأ. هذه المظاهرات اليوم الناس بدها أي شيء تنفس عن غضبها. يعني أنا أمي نزحت في بداية الحرب من البيت، لما حكيت لك أول مرة طلعنا من مخيم الشاطئ، نزحت ورجعت بعد شهرين تقريبا. نزحت في بداية شهر 11 ورجعت آخر شهر 12 آخر السنة 2023. فوصلت شافت البيت محروق، وشافت المطبعة عندنا محروقة. ما كان منها إلا إنها هي تطلع في الشارع وتصرخ وتسب و... وتجيب سين وصاد وعين وتحكي وكذا وتسب كل الأطراف. وأنا يومها تفهمت، يعني كنت نازح في الجنوب وهي كانت في غزة، فأنا حكيت لهم سيبوها سيبوها تحكي اللي بدها إياه. وإجا بعض الناس حكوا لها ليش يا حاج بتسب؟ يعني مش هيك الحياة. حكيت لهم ما تخلوا حدا يحكوا لها لا، لأنه إذا أنا اليوم ما بدي أطلع أسب، ما بدي أطلع أحكي، وما بدي أطلع أنفس عن غضب، أنا حموت مقهور. وكل الناس زي هيك اليوم.
مثلا المظاهرات طلعت لأسباب سياسية ومرتبطة بأنه كيف طريقة إنهاء الحرب وكيف وإنه أنهوا الحرب وكذا وكذا وكذا. بس بنسبة كبيرة الناس اللي طلعت هي ناس مش مسموع صوتها، وإحنا كلنا مش مسموع صوتنا للأسف. أنا شخص مثلا بكتب، لما بدي أنفس عن موضوع أنا بحكي عنه، مثلا بروح بكتب مقال بنشره في مكان أو في مكان أو في مكان، بكتب على تويتر، بسب على تويتر. ولو اني في هذه الحرب يعني انا اثبتت مع نفسي قدره هيك شخصيه انه انا اضل ماشي هيك عدل، ما اسب لا على سين ولا على صاد. ويعني كان امامي تحدي انه انا ما ادخل في خلافات داخليه ابدا مع اي شخص ولا مع اي خلاف هو الناس بتحكي عنه فيه، ونجحت فيه حتى الان الحمد لله. والله مقداد والمرات هاي صار البسيطه بعد الزواج هاي. لا لا لا، هذه حتى بعد الزواج صار فيه انه انا سب وهيك. بس يا عمي انت بتوصل لمرحله ادراك انه احنا عايشين في حرب، يعني حرب، يعني حرب بتطهم فينا كلنا. انا مش فاضي احكي عن هذا، مش فاضي. انا بسب مع حالي، بس ليش انا اطلع احكي واسب واغلط واعمل وانا الصاروخ عبعد كم متر عني؟ فالامر هيك شائك شوي. بس مش كل الناس عندها انترنت تحكي زينا، ومش كل الناس قادرة تكتب زينا، ومش كل الناس قادرة تعبر زينا. في ناس هو تعبيرها انه هي تطلع تصرخ في الشارع، في ناس تعبيرها المظاهرة اللي طلعت هاي، بغض النظر إذا كان المظاهرة هذه لها توجه سياسي، ولا هذه المظاهرة في سين ولا صاد دعالة، ولا في أفريقيا أدرع، ولا ما بعرف مين روج لها ولا دعمها. بس كمان إذا أنت اليوم بتسيب الأمور تمشي بانسيابية وتخلي الناس تعبر بدون ضرر، فهذا مش مشكلة كبيرة ولا مشكلة شائكة. بالعكس، آه، مثلا في عندنا موضوع الدخان. الدخان في غزة وصل أسعار خيالية جدا. أنت لما بتحكي السيجارة الواحدة وصلت 200 شيكل، من شيكل ل 200 شيكل. في فترة وصلت فيها 200 شيكل. في الحرب في الهدنة رخصت وصلت 7 شيكل، ولا زال الناس بتعتبرها غالية. فمرة في رفح كنت بحكي، كانت الأسعار الدخان بتغلى بتغلى بتغلى، فبحكي لصديق من أصدقائي والله الجماعة هان والسلطة والحكومة هنا غلطانين. فبحكي لي، بقول له أنا بلاقي أي طريقة أرخص أسعار الدخان بكسب كل الشعب. خلي أسعار الدخان رخيصة وخلص يا عم. الناس اليوم ما بتدخن، والقهوة كتير غالية. وجيت القهوة اليوم 60 شيكل. تخيل يعني كيلو القهوة عبارة عن 240 شيكل في غزة، هو كان أغلى كيلو القهوة 40 شيكل فقط. فأنت الآن الناس حتى الأشياء اللي هي بتنفس عن غضبها فيه وعن عصبيتها فيه وعن مشاعرها فيه مش موجودة. إذا الناس اللي بتدخن ما بتدخن، الناس اللي بتشرب قهوة ما بتقدر تشرب قهوة اليوم. الناس عندها ضغط هائل، بده يعرف كيف اليوم يوفر المي الحلوة لأولاده، بده يعرف كيف يوفر مية الغسيل ومية الاستخدام الشخصي. هو بده يعرف شو يوفر أكل. إذا أنت بتنزل على السوق ما بتلاقي أكل جيد وما بتلاقي أكل بسعر منيح، إذا لقيته بتلاقيه بسعر خيالي. طب أنا وين بدي أنفس؟ يعني هو إذا هيك رح يطلع ينفسه في غضبه في أهل بيته مثلا. وهذه للأسف مشكلة عبرت عنها كثير مؤسسات وتقارير بتحكي عن ازدياد حالات العنف الأسري وحالات العنف ضد النساء وغيره. وهذا مشكلة كمان كبيرة كثير موجودة اليوم. فهذا مثال. طب خلوهم يا عم يطلعوا، خلوهم يكتبوا، خلوهم يحكوا، خلوهم يسبوا، خلينا كلنا نحكي ايش ورانا. مقداد أنت عندك يعني عندك مساحة وعندك منصة، وأنت من قبل يعني عندك مسارات تدوين طويلة. فيعني لقيت لإلك مسار تفريغ ومسار لإيصال رسالة لإلك. وبعتقد كمان حتى فكرة إنه سفرتك الوحيدة السابقة يمكن ساعدتك حتى شو تتوقع وشو ما تتوقعش. يعني قادر تعرف كمان صحيح. الناس اللي برا اللي انت بتحكي معهم كيف بتلقوا. وانتبهت في مرة انك انت اشرت فعليا لصديقنا وحبيبنا احمد دراوشي بانه هو من اكتر الناس اللي مسموعة ومحضورة او اكتر الناس مصداقية بالحرب هاي. كنت أسمع كتير ناس بتحكي لي إنه في فجوة حقيقية بين القناة الفلانية وبين الواقع، بين المحلل الفلاني وبين الواقع، بين المراسل الفلاني وبين الواقع.
تمام. واضح إنه فعليًا كل حدا كان بيمرّر رواية ما أو سياسة تحريرية ما، آمم، وخلّت فعليًا الناس بمحل تشعر بإنه الحرب اللي بنحكى عنها أو اليوميات هي مش حاضرة فيها أو مش ممثلة فيها كفاية، أو فعليًا بنحكى عنها بشكل بتسيّس وكذا. بتعرف كل فترة بتطلع حرب على X أو على Y أو على Z من الناس. وإمتى أنتِ بلّشتِ تحس إنه في فجوة على مستوى الرواية حول الأحداث اللي أنتِ بتعيشها وبتشوفها بين الواقع وبين الشيء اللي إذا توفر لك إنترنت أو توفر لك تلفزيون أو راديو بتشوفه أو بتسمعه؟ أول شيء هذه، يعني أنا حاب أحكي بس عن أحمد. يعني هو أحمد كتير حدا رائع، والناس كانت جدا بتمدح فيه لدرجة إنه ما بعرف زمر عليك، في واحد في الشارع في دير البلح بياع وقفني في الصيف بحكي لي أنت بتشبه مين؟ بحكي له مين؟ بحكي لي أحمد دراوشة. بحكي له معقول أنا بشبه أحمد دراوشة؟ بقول لي أحمد دراوشة. قلت له على فكرة أنا بعرف أحمد دراوشة، وكان ما أنا بيني وبين أحمد تواصل يعني بشكل مستمر، بنحكي وبعبر له شو الناس بتحكي في الشارع. فالراجل استغرب بقول أنت بتحكي جد؟ أنت بتعرف أحمد دراوشة؟ بحكي له أنا بعرف أحمد دراوشة، وأنا حكي له هذا الكلام. فبعثت لأحمد يومها، وأحمد قال لي سلم لي عليه جدا، ورجعت للبياع بحكي له بسلم عليك أحمد دراوشة. وهو كان سعيد جدا بيحكي لي معقول هذا الكلام؟ بحكي له طبعا يعني ما هو أحمد دراوشة واحد منا، يعني هو ليش بعيد. فيعني أحمد كان من الناس اللي صوتها مسموع، لأنه الناس بتحس إنه هي بتاخد منه شيء حقيقي. وإشي مهم دائما الناس يعني تحس دائما إنه في حدا بنقلها الحقيقة، بنقل واقعها، وبنقل صورتها، بنقل الشيء اللي هي بتحس فيه. ما تحس إنه في حدا بيكذب عليها، يعني ما بتحس إنه واحد بيطلع ويوهمها بتصورات معينة، بأفكار معينة، وهي ما بتحس فيها. لأنه بكل بساطة هاي التصورات وهاي الأفكار اللي أنت بدك تنقلها وهي مش حقيقية. الناس اللي موجودة على الأرض أكتر ناس راح تعرف إذا أنت كذاب أو إذا أنت مبدح كذاب، بعيد عن الواقع ومش منطقي ولا لا. لأنه هي اللي عايشة الآن الواقع، وهي اللي شايفه وعارفة. فإذا أنت كنت بعيد عن الواقع، آه، مش الناس اللي برا غزة هي راح تكتشف هذا الاشي، الناس اللي بتسمعك وبتقرأ لك وبتشوفك هي اللي راح تعرف هذا الكلام. وزي ما انه بنفس الوقت الناس اللي موجودة على الارض هي راح تعرف اذا انت بتحكي شيء حقيقة او بتوصف حالها. فهذا الاشي انا متى حسيت فيه، متى بدأت احس فيه؟ إيه، تقريبا في تاني شهر من الحرب. لانه احنا في بداية الحرب يعني، وانا ما بدي ابدا اي كلام من يفهم على انه هو كلام سياسي او كلام نظرة يعني سياسية او رأي سياسي، بقدر ما انه هي تصور ورؤية للواقع. كان كلنا عندنا تصور لوضع معين، ووصلنا لدرجة من الحماس العالية للظروف اللي احنا عايشين فيها، وكانت بصراحة أغلب الناس هيك. لكن آه، يمكن في بداية الشهر الثاني من الحرب اللي هو شهر 11، شهر نوفمبر 2023، بدأت الأمور تظهر بشكل مختلف. اكتشفنا لفجأة إنه الواقع اللي احنا بنشوفه على التلفزيون، والرواية اللي احنا بنشوفها على التلفزيون، واللي بيطلع المحلل سين والمحلل صاد يحكي عنها، والخرائط اللي بيحكي عنها، والصورة ال- العظيمة هذه اللي بتنحكى عنها، مش كتير قريبة من الواقع زي ما احنا بنشوف. وهذا مش تكذيب للصورة، يعني أنا ما بكذب شكل القوة أو النمط لجهة محددة، بقدر ما إنه كمان أنا إذا كنت قريب جدا من الناس وكنت فاهمها صح وعارف شو هي بتعيش، بكون أكثر صدقا. وهذا الشيء بدنا نحس فيه من شهر 11، وكل الناس حسته. لأنه مش لأنه في حدا، مش لأنه في قوة معينة أو في جهة سياسية كذابة، أو مثلا أو في جهة سياسية مش حقيقية. بالعكس، كل أنا متأكد إحنا كنا نشوف هو إيش حقيقي. لكن قوة الحرب اللي إحنا عشناها، وقوة القوة العسكرية اللي تم استعمالها ضدنا، ضد غزة وضد كل من هم في غزة، بما فيهم الحكومة، بما فيهم الأطراف السياسية كلها، وبما فيهم إحنا، وبما فيهم المقاومين حتى، كانت
يعني غير متوقعة وغير منطقية أبدا. فكان مطلوب في هاي اللحظة لما إحنا يكون في شيء مش بينعرض مش قريب للواقع، واكتشفنا إنه هذا الإشي مش صحيح وما بلامس واقع الناس، أنا تلقائيا أغير من هاي الرواية وأعطي رواية قريبة من الناس. بس هذا الإشي للأسف كان مستمر، بأنه في تصدير بعض الروايات اللي ما كانت قريبة من الناس وكانت روايات مش واقعية. و... وفي أسوأ رواية هي الناس اللي للأسف بطلت تحب، هي رواية الأسطرة، رواية الأسطورة. وأنا كمان أنا برجع لموضوع التناقضات، لأنه إحنا كأهل غزة وفلسطينيين موجودين في غزة اليوم عشنا شيء مستحيل، بلا شك مستحيل أي واحد فلسطيني أو مش فلسطيني، أي واحد في العالم يعيشه، من ناحية قوة المعاناة اللي عشناها، قوة الحرب. وأنا دائما بحكيها، أنا أشك إنه الفلسطينيين من سنة 48 لليوم عاشوا اللي إحنا عشناه، بغض النظر عن أي رأي آخر يعني. تمام. فعشنا هذا وشي جدا يعني عظيم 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 عظيم، بقدر إنه كان قدرتنا على تحمل وقدرتنا على إنه إحنا نعيشه كان قريب من الأسطورة، لكن بنفس الوقت إحنا مش أسطورة. وأنا هذا دائما كنت يعني لما الناس بتحكي عنه على السوشيال ميديا بأدينه وبستنكر وبرفضه. يعني إحنا مش أساطير. ليش؟ لأنه اليوم الناس تمشي أنت في الشارع في السوق تسأل واحد يعني أنتوا صامدين مثلا، الناس بطلت، صار عندها مجموعة كلمات هي بتكرهها: أسطورة، صامدين، بطل. وصار في قاموس للكلمات اللي هي منبوذة بين الناس، مش لأنه هي بتحبش تكون أبطال، هي الناس نفسها تكون أبطال، نفسها تكون أبطال تقدر تقاوم أو تتحمل هذا الواقع. لكن الناس اكتشفت إنه هي أبسط من الصورة اللي بيتم ترويجها، بسيطة جدا لدرجة إنه هي لما بتقطع المي بيعاني، بيكون مثلا مش قادر كيف يوفر، بتعب. الناس دائما بتحب يعني بقدر معاناتها كيف كانت صعبة، صارت تحب إنه الناس تحكي عن معاناتي، تحكي عن وضعي الصعب، بدل ما تحكي لي أنا كيف بطل، أنا كيف عظيم، أنا كيف قادر إني صح إحنا قدرتنا وصمودنا وبطولاتنا بدي أحكيها في مواجهة النزوح هي بطولات، لأنه إحنا بنواجه النزوح آه، بقدرة. لو كان في واحد برا غزة عاش هذه التفاصيل مش حيكون قادر على عيشها بهذه الطريقة. إنه أنت اليوم تنزح لسه بعد 550 يوم قادر تنزح كمان مرة. بنفس الوقت هذا الاشي صعب، هي صح بطولة انه انت قادر بتواجه، لانه لو انت مش قادر تواجه هذا الاشي كان انت سبت حالك وسبت اطفالك وقلت يا عم انا ما بدي اكمل، انا بدي اموت هان خلص، مش قادر انزع. بس لا، كانت في الناس اللي كل يوم تصحى الصبح بروح بوفر المية، بروح بيشتري الاغراض، بروح بيعمل بسطته، بروح بيشتغل. ليش؟ لانه هو عشان يعيش اولاده. هاي بطولة، بس هاي بطولة كيف؟ مش بطولة بالشكل اللي العالم بيصوروا انه احنا ابطال خارقين سوبرمان وعندنا قدرات غير عن العالم. بس هاي بطولة يعني بطولة بسيطة متعلقة بالفرد بالمعاناة اليومية. ما بعرف كيف لو هي حتوصل فعلا للناس، بس هي بطولة شخصية، بطولة فردية بينك مثلا، بينك وبين أسرتك، إنه أنت بطل ما بينهم. مثلا أنت قادر اليوم بعد كل هذا التعب قادر تصحى الصبح تروح توفر لهم اللي هم بدهم إياه. تمام. بس هاي مش بطولة في مواجهة آلة إبادة، ومش أسطرة في مواجهة آلة حرب اليوم بتمحي كل ما هو أمامها. ومش بطولة لما إحنا بدنا نحكي بطولة عن حالة نصورها كأنه حالة مش إنسانية. بالعكس اليوم الناس رواية الأسطرة ورواية البطولة صارت مرهقة بالنسبة لها جدا، لأنه العالم اليوم صار مصر إنه هو يحطها بخانة واحدة، صار مصر إنه يحطها بخانة مؤسفة جدا ومؤلمة ومرهقة. إنه أنا بدي أشوفك في صورة البطل اللي إذا طلع صاروخ وإذا نزل بيان إخلاء أنت ما تتنفس، ما تكون قادر تحكي وما تحكي لي كلمة، أنت تروح تنزح وتسكت وتطلع تحكي لي على تويتر ولا على فيسبوك ولا على انستغرام وتكتب إحنا صامدين رغم كل هالظروف، النزوح العاشر ولا نزوح ال12 وأنا لسه صامد. الناس بدها هذا الكلام، بس الناس في غزة ما بدها هذا الكلام. الناس في غزة بدها إنه أنت تحكي إنه قديش هاي الناس بتعاني، قديش هذا معاناة النزوح رغم إنه هو قوي
وقادر وبيحاول إنه هو ينزح مرة واثنين وثلاثة، مش عشان أنت تشوف إن صورتي بطل، لا، عشان هو بيعمل هيك عشان أولاده وعشان زوجته وعشان أمه المريضة وعشان أبوه وعشان أخوه. بس هو بده إياك لما يطلع وينزح مرة العاشرة والحداش والاتناش وما يلاقي مثلا مواصل لنزوح، تحكي أنت عن هاي المعاناة، تحكي عن قديش هو تعب وقديش عانى وقديش قرار النزوح هذا صعب، وإنه قرار النزوح هو مش مجرد إنه بيان إخلاء، يعني يلا هات السيارة وكل رفاهية وأنا بسمع أغنية وبطلع، أو مثلا أنا بسمع أغنية أنا دمي فلسطيني، ولا بسمع يا شمال غزة يا صامد، ولا هاي البطولات اللي العالم اليوم قاعد بروج لها. وهذا كتير مؤسف. أنا يا أحمد كتبت تويت قبل يومين، و... واحيانا التويتات اللي بلاقي عليها جدل او بلاقي الناس ممكن تفهمني غلط وتسبني بحذفها، بس ما رضيت احذفها ابدا. كتبت انا نفسي كل الناس اللي متضامنين معنا والداعمين إلنا واللي بيحبونا يعيشوا بس 24 ساعة معنا، بس 24 ساعة ويطلعوا يعيش نفس تفاصيل القصف، نفس تفاصيل النزوح، يسمع الزنانة، يسمع كمان صوت الصواريخ كيف المدفعية المتواصلة. ونصيبنا اليوم المدفعية الصبح ما في مدفعية، بس طول الليل كانت شغالة، فيسمع هذا الكلام. تعرف ايش الردود اللي انا لقيتها؟ مش انه يقول والله يا ريت يعني احنا حابين نكون بينكم، والله حاسين بمعاناتكم وشي صعب ويا ريت بنكون معكم، لا. الناس بتقول لي انت قاعد بتحكي عن المتضامنين معكم، عن اللي بيحبوكوا. انا فكرتك بدك تحكي عن المتخاذلين، انت ليش بتحكي عن المتضامنين؟ ليش بدك اياهم هيك يعيشوا سيء؟ طب يا عم ايش هو يعني بده يعيش العار؟ طب ما انا عايش هذا الكلام، يعني ايش بتحكي انت قاعد؟ انا اللي انت قاعد بتعتبره كانه شيء عيب او عار، انا عايشه يعني. طب اذا انت بتحبني قول انا نفسي اعيش تجربتك عشان احس فيك. ولقيتهم بيغلطوا علي وبيسبوا علي. اذا انت هيك بتتمنى للي بيحبوك وللمتضامنين، شو خليت للمتخاذلين؟ شو خليت للعملاء؟ طب يا جماعة شو المشكلة؟ ما انتوا بتحبونا، طب تعالوا عيشوا، وش المشكلة يعني؟ انا امنية، وكمان امنية مش متحققة، يعني صعب التحقق. اكتب لي انه اكذب علي واكتب لي انه يا ريت، خلص. فالناس هيك الناس بدها تاخذ منك صورة محددة، صورة انه انا اطلع على تويتر احكي انه احنا صامدين في الشمال موجودين، احنا مش هنطلع، احنا مستمرين تحت القصف واحنا في البيوت. اما لما تطلع تعاني بده يصير روايته انه واستعينوا بالصبر والصلاة، الله معكم، استغفروا ربنا، لا تجزع كذا. طب يا جماعة الخير، هذا الصوت اللي احنا بنحكي لما انا اكون يائس واكتب على السوشيال ميديا، هذا غير انه هذا صوت الناس اللي ما عندها سوشيال ميديا، صوت الناس اللي بتوقف على طابور المي، وصوت الناس بتوقف على طابور المخبز. كمان هذه قصة شائكة جدا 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 ومرهقة إلنا، مرهقة إلنا إذا الناس إذا الناس اللي في الشارع وما عندها سوشيال ميديا ما بتشوف هذه الرواية، وبتشوف مثلا قناة محددة وبتتعب من القناة. إحنا بنشوف آراء الآلاف من الناس على السوشيال ميديا اللي قاعد بدها إيانا يصورونا بشكل معين، وهذا للأسف جدا بيطلع في نهاية اليوم أو بعد يوم طويل من المعاناة، بيطلع مرهق نفسيا إلنا، إنه أنتوا بدكم إيانا بهذا الشكل. طب أنا بفكر أنتوا ليش هيك أصلا؟ يعني ليش العالم هيك بده إيانا؟ ليش العالم بس بتطلع لنا على الصورة الوردية، صورة البطل ورمزية البطل، وما بتطلع على صورة اللي بيعاني؟ وهذا إشي مؤسف. إحنا في آلة إعلامية للأسف ضلت تروج لهاي الصورة لسنوات طويلة، وما كان في تنظيم محدد لطريقة تصدير هذه الرواية. من الجميل إنه إحنا نحكي قديش أهل غزة أبطال قادرين إنه هم يكملوا، بس كمان الأجمل إنه إحنا نحكي عن أهل غزة قديش هم تعبانين، قديش مرهقين، قديش إنه البطولات وجزء كتير من البطولات اللي هم بيعيشوها، بطولات اليومية، هي بطولات مرغمين عليها، لأنه هم أهل غزة بدهم يرتاحوا، مش مرغمين بأن والله هم يعني مجبرين، وانه في حدا ماسك سلاح ومجبرهم انه هو يلا تعال عيش صورة البطل وصور للناس انه انت هيك. وفعليا في سلاح وفي طيارة فوقهم مجبراهم يكونوا هيك، بس انهم هم مرغمين لانه هم بدهم
في عندهم عائلاتهم، وفي عندهم أهلهم، وفي عندهم حياتهم اللي بدهم يكملوها. وهذه الرسالة مهم جدا كل وسائل الإعلام تحكي عنها، وكل الإعلاميين يحكوا عنها. وعشان هيك إحنا كنا نحب اللي زي أحمد واللي زي المراسلين اللي من غزة اللي بيحكوا عن معاناتنا، الناس اللي صمدت في الشمال وحكت عن معاناتنا، الصحفيين اللي بينقلوا الرواية حقيقية وصحيحة. وهذا إشي كتير مهم. يعطيك العافية. الله هدول يعافيك. غاضبينك كتير. أنا شفت التغريدة هذه اللي أنت حكيت تعبت عنها. وأنا بحكي. لا لا، انا شفت التغريده اللي انت بتحكي عنها. لا انت مش تعبت وانت بتحكي، انت هون بتحكي بغضب يعني مختلف لا عن أنا ما لسه ماسك قبله. حالي يعني بشكل بس في مراحل تانية بكون بس خلص يعني تسجيل وهيك. لا بنفع برضه تاخذ راحتك هون. ولا في كمان نقطة إنه أنا كمان ماسك حالي لأنه بحاول أكون بخط متوازي، بس لأنه ليه ماسك حالك؟ ليه ماسك حالك؟ ماسك حالي لأنه إحنا كمان، إحنا بالنسبة لنا، بالنسبة لأنفسنا، إحنا بنعتبر حالنا أبطال يا أحمد. يعني أبطال لأنه إحنا بنتعب، بس مش أبطال بالرسالة اللي هم بدهم إياها. يعني في فرق بين بطولاتنا وبطولاتهم. هم بالنسبة لهم إحنا أبطال اللي. حاليا انت ليه ماسك حالك من التعبير؟ يعني ليه ضابط لا تعبيراتك لا، حاليا في الوقت تعبيرات اللي, لا، قصدي في اللي... الصوت أو في الصراخ يعني ما التعبير. اه اه. لا أنا بعتقد أصلا إنه يعني حتى هذا السلوك تبع إنه يعني شكل المخاطبة تبعت الناس، كيف نخاطبهم، شو الرسالة نوصل لهم إياها، شو الصورة اللي تطلع، شو الصورة اللي ما تطلع، شو الفكرة اللي تطلع، شو الفكرة اللي ما تطلع. بتعرف عمل إشي يعني في أول الحرب كان في إشي هيك جماعي منظم موجود ضد كل شيء برا، بس اليوم فعليا صار في إشي داخلي موجود في القطاع. وبعدين للأسف أسوأ إشي فيه إنه صار في روايتين موجودات، هذا الأسوأ على الإطلاق. يعني أنت كيف وصفتهم عم بتناحروا على الأرض وبتناحروا صح. فعليا على السوشيال ميديا. للأسف. وأسوأ إشي بالنسبة لي أنا، هذا اللي بجنني يعني دائما، إنه مين فلان عشان يقلب ترند وسط إبادة؟ يعني مين ما كان يكون. صح. امبارح ولا أول امبارح بتطلع إنه والله مقداد في ناس يعني كانت قبل الإبادة حسابات تطلع قدامك أنت ما تصنف تدخل تشوف مين هو من شو كاتب. يوم كامل يتحول ترند، كل الكوكب بيحكي عليه ويتحول لتغريدته زي كأنه فعليا الإسرائيليين قاعدين بيراقبوها وبتتبعوها، والناس بتتجيش وبتفرغ غضبها، أو فعليا تشعر أنه هي بتناصر غزة وبتناصر القضية وتتصدر الاحتلال بهذا الشكل من اللي هو صح. التناحر أو حالة الاستقطاب في الرواية يعني. وهاي المشكلة إنه هم صاروا بيعتقدوا إنه هاي طريقتهم في المواجهة. هاي الطريقة إنه إحنا نكون على السوشيال ميديا. وعشان هيك لما أنت بتكتب آه إشي هم ما بيحبوه ومش بتتصور اللي هم بدهم إياه، أنت بتصير تحت النار، تحت نار كلماتهم يعني. ولا كأنه أنت عايش سنة ونص في الحرب. أنت بتصير مواجه بالكلمة بالمسبة مم. وبهجوم مش طبيعي. طب يا جماعة، ما أنا إنسان وإلي قدرة وإلي مشاعر وإلي حياة. وللأسف هذا جدا مرهق، مرهق بشكل الناس ما بتتحمل وما بتستوعبه جدا. وبجوز أنت بتشاركني أنه هذه الحالة تحديدا هي يعني بسياق فلسطين وبسياق المقاومة وبسياق غزة وبسياق كل فلسطين وصراعنا مع الاحتلال، ولا مرة كانت موجودة. بتذكر انه كانت محدودة شوي كتير بحرب 2008 2009، كتير محدودة. يعني مم. كانت هيك واضح انه في اسماء قاعدة بتكون شيعة ولو بتحملوا ابصر ايش، وحماس اللي عملت الحرب والله لا يقيمهم، وطلع عزام الاحمد قال بخش على دبابة اسرائيلية او اشي زي هيك، يعني هداك الجو. بس بتذكر. كمان الاشي كان كتير محدود. بس لاحقا 2011 2012 2013 كل فكرة السلوك تبع الأنظمة بتجيش الرأي العام وخلق رأي عام شعبوي، للأسف أنا ما بعرف كيف صار يعني هو الحالة السائدة عنا، رغم أنه إحنا ما عنا هذه الأنظمة نفسها. اليوم صار أكبر لأنه أنت فاهم السوشيال ميديا كيف صارت، وبنفس الوقت إنه الحرب طولت بشكل كبير. يعني مم. الحرب طولت بشكل إنه الناس صارت تعتبر إنه هذا هو النمط الطبيعي للحياة، إنه في حياة هي تحت القصف وفي معاناة. خلص أنا بدي أكمل حياتي تحت القصف يعني. اللي بيحكي رأيه السياسي حتى لو كان مش تمام واستنكاري مثلا وبهاجم الناس اللي تحت الحرب، عادي صار يهاجمهم لأنه بالنسبة له الناس تحت الحرب هاي حياتها طبيعية، خلص تكمل حياتها. وأنا بدي هاجمك إذا أنت تحت الحرب. واللي مش تحت الحرب كمان نفس الإشي. بس على موضوع إنه في تجيش، أنا للأسف شفت إنه موضوع التجيش هذا مش من، يعني هو من طرفين صار. وصارت حالي كتير سيئة، سيئة جدا، لدرجة إنه أنا أول مرة مثلا في حياتي
بشوف مثلا سلسلة تغريدات وناس بتوصل فيها المرحلة إنه هي مثلا تسب على شهيد أو تغلط عليه تحت مسمى هو تحت بند سين من الناس. إذا أنت لك خلاف سياسي مع سين مش بالضرورة يعني تتطرف تجاه الثوابت اللي كلنا كفلسطينيين بالنسبة لنا هي ثوابت. مم. مم. الشهداء مثلا بغض النظر من أي طرف شهيد، أنا ولا عمري مثلا شفت حدا بيحكي عن أي فلسطيني إرهابي. أنا شخصيا، بس في ناس بتحكي لي، كان في ناس تحكي هيك، بس أنا وقت تحت حرب وقت كذا تحكي عن واحد إرهابي، هذا بالنسبة لي شيء مستنكر. بنفس الوقت العكس، إنه أنت تجيش جيش كامل علشان تغريدة ولا عشان سين ولا صاد من الناس صح. وتعتبره انه هو الشخص المتسبب في كذا او هو الشخص اللي ادى لحالة معينة. طب ما هو احنا تحت ابادة، تحت حرب، وكنا اليوم تحت النار وتحت الاستهداف. وما قبل كل هذا الاشي في في ادوات اسرائيلية، في اعلام اسرائيلي بجيش جيش كامل، جيش كامل وهو بيقوم بدوره، مش منتظر من الفلسطينيين انه هو يقوم بهذا الدور. صح. ولو انه هو ممكن يستغل الفلسطيني، بس هذا الجيش موجود مسبقا، هو أداته الإعلامية بتروج للتغريدات وللشخصيات اللي هو بده يستهدفها من زمان عشان تعملها قتل معنوي داخلنا قبل ما إنه يستهدفها بصاروخ أو بطيارة. هدول كانوا موجودين من ما قبل 7 أكتوبر، سواء على مستوى حسابات إسرائيلية أو حسابات داعمة لحسابات إسرائيلية، وكتير انعملت تحقيقات عنهم. وبذات الوقت الإنسان الفلسطيني اللي يعني يسمح لنفسه أنه يصف فصيل فلسطيني بالإرهاب، يعني وفقا للمعايير الأمريكية، يعني فهذا كمان مؤسف. كان، هذا كمان كان موجود سابقا. بس بتشعر فعليا انه الجنان اللي صار اليوم يعني هو هيك تنامي فجوة بين الواقع وبين السوشيال ميديا، بين الإعلام واحد. للأسف. ومن مكان تاني بتعرف حتى الإبادة أخذت طابع تعذيب واستنزاف طويل المدى لأهالي غزة. يعني أنت باليوم كان بصير في أكتر من حدث، أكتر من خبر، أكتر من قصة، اللي هذا الشخص لو حكى شيء ما باخد يعني بقعدش ترند أكتر من 3 ساعات. يعني ما في صح. ترند كان باخد يوم يعني. بس واضح إنه اليوم مع الشكل الجديد في هيك حيز ومساحة وفراغات تعبأ. بدي لا، أسألك في كمان مقداد. نقطة بس أحمد عشان في تفضل. نفس السياق. هو صح إنه الموضوع الاتهامات وموضوع الخلاف السياسي هذا عبارة عن فجوة بين الواقع وبين الحياة، بس في جزء منه هو تعبير عن الواقع، بس كيف تعبير عن الواقع مش بالشكل اللي بيتم تصديره. يعني اليوم الناس عندها سخط وعندها غضب، ويكاد يكون هذا الغضب على جهة سياسية محددة لكن طبيعة تصدير الغضب في السوشيال ميديا ومن هذه الأطراف فج وبشكل شرس لدرجة إنه بتخلي إنه إحنا كأشخاص، أنا مش مسيس مثلا، بس تنكر إنه التلاعب بالرأي العام أو التلاعب بالصوت الشارع بطريقة سياسية وتصديره كأنه هو رأي سياسي لطرف على حساب آخر. يعني أنا لازم صوت الناس يتم نقله، لازم الناس حتى اللي بتسب على طرف محدد ننقلها ونحكي، لأنه هذا شعور الناس وهذا وسخطها بعد سنة ونص من الحرب. لكن اللي مش لازم إنه أنا كطرف سياسي أستغل هذا الصوت وأجيشه بطريقتي لرأي السياسي ولا حسابات السياسية، وهذا الإشي اللي كان مرهق للناس. يعني أنا بعرف ناس كانت، أنا شخصيا أنا ما عندي مشكلة أني أنتقد أي طرف سياسي مثلا، لكن مجرد ما أحكي رأي سياسي مثلا تجاه سين أو صاد، وألاقي إنه البوست تبعي أو الرأي اللي أنا بدي أحكيه حيتم استغلاله من أطراف وهذا بكل أسف أنا حوقف أحكيه، وفي المقابل حلاقي طرف تاني يحكي عنه وهيك، وهذه إحنا مشكلة يعني هاي مشكلة. وهي بس أنا دوامة ملهاش حل. ملهاش. بس أنا يعني هادي بتعرف هاي حالة ابتزاز. يعني تحديدا هلا التهديد صار إنه أفيخاي ولا واحد من الحسابات الإسرائيلية ياخد لك تغريدة أنت بتعبر فيها عن غضبك، فأنت بدك تبطل تعبر عن غضبك عشانها. بتعرف هاي الثنائية بتذكر هذه مظاهرات على مستوى كتير أصغر، يعني كتير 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 أصغر. لما أنت كنت بتطلع مظاهرة ضد المفاوضات ولا ضد التنسيق الأمني برام الله، كان بيجي لك رجل أمن، تمام، هو أسير،
يعني فبقول لك يعني أسير سابق، بقول لك أنا مسجون 20 سنة، أنت يعني بدك تعلمني الوطنية؟ فهذا كان يخضعني دائما لأول امتحان إنه أخلاقي، إنه عن جد أنا شو سويت، يعني مين بعلم مين أو مين. وهيك إحنا وإحنا ناشطين صغار كان دائما تحدي. والإشي الثاني إنه قضيتنا الإسرائيليين طبعا هم الطبيعي تبعهم إنهم يستهدفونا طوال الوقت، فهم بيستهدفوا أبو مازن طوال الوقت. أنا بعني هذا الحكي إني ما أحكيش عنه. سموتريتش اليوم على صح. الطلعة والنازل بده يخلص على السلطة، إحنا ما نحكيش على السلطة. يعني السلطة فعليا تستخدم هذا الخطاب نفسه. ومشكلة فعليا لما بتم ابتزازنا بقضية انه الاحتلال ياخذ تغريدة صح. عني ولا مني، انه لا، الاحتلال طبيعي جدا ياخذ كل تغريدة فعليا بتتماشى مع مخطط له، ولكن هذا الحكي ما بيعني انه انا وياه واقفين على نفس الارضية عادي. وهي للأسف صارت مع مراسل مشهور في غزة قبل أسبوع، وصارت مع مراسل تاني كمان قبل الهدنة بفترة قصيرة. وهم المراسلين للأسف من الناس اللي الناس بتحبهم يعني، واللي في طرف سياسي جدا بحبهم وبيعبر عن واقع الناس بس أنت مجرد ما تحكي رأي شاذ عن السياق العام تبعهم، بتلاقي حالك في صدام مباشر ومرهق جدا معهم، وهذا بتعبنا كلنا للأسف. مقداد، شو بدك تساوي بعد الحرب؟ أه لو كنت هحكي لك، يعني لو من قبل أنا كان نفسي إنه أنا في هاي الفترة كنت مخطط إنه أنا بدي أطلع من غزة وخلص، يعني أبدأ إني أشوف حياتي برا. هذا ما قبل الحرب، يعني كانت هاي أمنياتي. بس اليوم أنا بدي أطمن إنه غزة بخير، بعدين وقتها حفكر إنه أطلع. يعني أنا متمسك بحلمي إني أكون برا غزة، بس مش بغزة اللي موجودة حاليا. يعني أنا زي تعرف كيف لما أنت تكون بدك تطمن على أهلك مثلا إن هم بخير بعدين تكمل. وغزة هي هيك، يعني أنا بدي أطمن إنه غزة بخير. ليش؟ لأنه آه كل تصوري ما قبل إنه أنا بدي أسافر وأطلع كان عندي معرفة إنه أنا قبل غزة مفتوحة، يعني قادر أنا في أي وقت أرجع لها أشوف اللي بدي إياه أهلي فيها مثلا. بس هلقيت لما في حكي عن موضوع التهجير، موضوع إغلاق، موضوع إنه اللي بيطلع ما بيرجع، بخلي اختياراتك كتير صعبة وبخليك أمام تحديات كتير صعبة. فأنا لسه متمسك بحلم الحرية تبعي إنه أنا بدي أطلع. بنفس الوقت أنا حريتي إذا أنا بدي أطلع وما يكون ممنوع إني أرجع، أنا بكون طلعت بطريقة ما بتفرق عن حياتي جوا غزة. أنا كنت عايش بطريقة في غزة ممنوع أطلع، أنا لقيت أطلع ممنوع أرجع. يعني أنت فاهم الفكرة؟ أنت بنفس فكرة الحرية. لا، أنا بدي هاي الحرية اللي أنا بكون في غزة وبطلع من غزة بكمل حياتي برا، وبقدر في أي وقت أنزل غزة. أنا هاي بالنسبة لي مفهوم الحرية. فأنا لما أكون قادر أحقق هذا المفهوم وأشوف شو مستقبل غزة وشو الواقع اللي حيكون، بتوقع أنه أنا لازم أبدأ حياة تاني برا وأكمل. وهذا يمكن لأنه واقعنا غزة حتكون لفترة طويلة بوضع صعب. فأنا عندي طفلة عمرها 2 و8 شهور. شو اسمها؟ ذكرني باسمها. سلوان. سلوان. أنا بتذكر من أول الحلقة يعني بحاول قاعد أتذكره. في هاي النقطة كمان في شغلة أنا كنت حابة أحكي عنها، عن نمط الحياة اللي إحنا بنشوفه واللي أطفالنا بيشوفوه. وكتبت فيه مقال في السفير العربي وأنا نازح في الزوايدة. بمشي مع بنتي مثلا في الشارع، بتشوف الركام، بيت مقصوف عندنا في الحارة الجامع مقصوف، في أكثر من بيت مقصوف. بتصير تأشر لي على الجامع المقصوف، بتقول لي مين عمل هيك؟ اليهود عمل هيك؟ لأنه خلص أنا يعني كل ما يصير شيء بحكي لها مثلا اليهود، الاحتلال عمل هيك. بس يعني إحنا بنحكيها اليهود يعني إنه الاحتلال، بلاش حدا يحكي عنا معاديين للسامية. المهم، آه هي طفلة عمرها 2 و8 أشهر. بعد يعني خلال سنة سنتين رح توعى أكتر ورح توعى الحياة. تمشي في الشارع، شوارع مدمرة، حياة مش موجودة. فأنا كل تفكيري وهذا التفكير كتير عامل علي ضغط نفسي إنه شو ذنب البنت تعيش في واقع هو مش واقع حقيقي. يعني أنا لسه على الأقل وعيت وشفت إنه في شكل تاني للحياة، وكنت عارفه وطلعت شفته. وحتى في غزة قبل الحرب كان في بعض هذا الشكل الحقيقي للحياة موجود. كان عندنا شوارع منيحة، كان عندنا المولات اللي على قدنا، هاي الكورنيش اللي على قدنا، المواصلات سهلة. طب اليوم أنا بطلع مثلا مع بنتي، بطلع على كارة مثلا، الله يعزك، وحمار.
بطلع في باص في شوارع مدمرة، جبال كذا، ركام. فأنا بالنسبة لي حرام أي طفل يعيش هذا المستقبل وهاي الحياة. حرام طفل يوعى بعد سنة وسنتين ويفكر إنه هذا هو النمط الطبيعي للحياة، إنه يكون عايش بين ركام وبين دمار. وهذا الإشي مش قادر أتقبله بالنسبة لطفلتي مثلا، إنه هي تطلع بهيك حياة وبهيك نمط. فأنا عشان هيك عندي هدف أبعد، إنه أنا بدي أخليها تعيش حياة أحسن، بدي أخليها تشوف العالم على حقيقته. أنا صار عمري 30 31 سنة وأنا لسه آه، مش مستكشف في العالم، أو مش مستكشف النمط الطبيعي للحياة. أنا صار عمري 31 وأنا كنت في اسطنبول بركب المترو بستغرب إنه إيش هذا يعني. بسرعة بوصل بين مكان والتاني. وإحنا غزة صغيرة كان في عنا المواصلات تتأخر فيها وهي صغيرة. فمثلا في اسطنبول يعني في العالم خارجيا لما أنا كنت استكشفته، طريقة التعاملات هيك اختلاف الثقافات والتعامل الثقافي كتير بسيط وسلس مع الناس. يعني أنت بتكون ماشي مثلا بكل بساطة، مثلا قعدت في المترو ولا في الباص قاعدة جنبك بنت بشكل طبيعي. مثلا أنت في غزة، إذا أنت بدك تقعد في مكان مثلا في كرسي فاضي بدك تقعد جنب بنت، بتصير تفكر تحسب حسابات، أنا أقعد ولا ما أقعد؟ طيب ما فيش كرسي فاضي مثلا. مش إنه لأنه هم، مش لأنه إشي سيء، بالعكس، لأنه الواقعنا إحنا وثقافتنا المنغلقة فرضت علينا هيك وعلى كل المجتمع هيك. فأنا لسه مثلا بس بعتبر حالي ما اكتشفت العالم بالنمط الطبيعي والحقيقي. فأنا كمان مش حابب بنتي تنظلم وتعيش نفس هذا الانغلاق اللي هو بخليها تفكر إنه العالم محصور بهذا الشكل، وبالعكس بشكل أسوأ من اللي أنا عشته. تفكر إنه العالم هو عبارة عن شوارع كلها ردم، شوارع كلها جبال رمل، كرات بصات مدمرة، سيارات محروقة. وهذا إشي مؤسف جدا، ومش على قد بنتي، يعني على كل أطفال غزة. يعني مؤلم جدا إنه نشوف خلال سنوات جيل حيوعى هذا الشكل. مقداد، كيف تغيرت علاقتك في بنتك بالإبادة في الحرب في الحرب؟ آه، بصراحة أنا مش هقدر أحكي كيف كانت وكيف تغيرت، لأنه هي أصلا الحرب إجت في فترة هي اختلاف إلها. يعني هي كان عمرها في أول الحرب سنة وشهرين، يعني دوبها لسه كانت تسبح، يعني بداية المشي وما بتحكي. حاليا بعد ما عدينا سنة ونص من الحرب صارت بتحكي وبتجري وبتلعب وبتفهم كل شيء وبتحاورني كمان. فما بقدر أقول لك إنه تغيرت أو كيف تغيرت، لأنه أنا ما، يعني هي مش موجودة على شكل واحد أو على عمر واحد. بس تغيرت بجانب تاني، جانب المشاعر بالنسبة إلي. حسيت بمشاعر أنا ما بتوقع كنت ممكن أحس فيها قبل الحرب. يعني بطلع عليها اليوم مثلا وأنا بلعب معها، تأملي إلها ونظراتي إلها مختلفة جدا عن قبل. آه، طريقة تعاملي معها مختلفة جدا عن قبل. يعني ممكن مرة هيك لما أحس إنه هي حكت معي كلمة أحس إنه هي كيف كبرت وكيف يعني صارت واعي للعالم بشكل لافت. بأخذ وقت عشان أتأمل فيها وأطلع فيها. وهذا إشي مؤلم. ليش؟ لأنه أنا في هاي النظرة بتشوف فيها كتير أطفال راحوا. فللأسف بتخيل بقول يعني بطلع عليها كتير، بحس حالي إنه لازم أطلع عليها أكتر، لأنه بخاف بأي لحظة أفقدها. فبطلع عليها بقول يا عمي انه يعني كتير بحبها وكتير هي موجودة معي بشكل ما لحياتي. فبحضنها مثلا وبتحضني هي مثلا، وبقولها أنا مثلا كتير بحبك. فبعد شوي آه، بحس إنه لأ، إنه أنا بدي أضل معها. فبحس كمان غلط إنه أنا أشوف فيها الأشياء التانية، إنه أشوف أو لما أطلع عليها مثلا أصير أتذكر الأطفال اللي استشهدوا، أو أب مثلا حامل طفله. بس هذه الفارقة شاعرية ما بين كل، بتوقع أغلب الأهالي هيك. يعني كل حد عنده طفل بهيك عمر أو حتى بأعمار تانية بصير يتطلع عليه، بتأمله، بحاب. هو بيكون عارف جواته إنه إحنا في وضع خطير، في أي لحظة ممكن أنت أو هو تكون مش تمام. فبتحس قديش أنت متمسك فيه، قديش أنت قريب منه، قديش أنت لازم تاخد معه وقت أطول. في شهر واحد أو حتى في 2/1 تاني يوم في السنة
أنا كنت قاعد في خيمة في الزوايدة. غليت قهوة، تمام، جبتها من المطبخ اللي أنا كنت فيه وحطيتها في الخيمة، والخيمة صغيرة زي ما بتعرف يعني، فردين الفراش هيك، وجنب حطيت غلاية القهوة. رحت مسافة صغيرة أجيب شي ورجعت، البنت كانت ماشية وخبطت في غلاية القهوة، هي طالعة من النار، انحرقت رجلها. تمام. يعني من مشط رجلها هيك حرق يعني بسيط، وديتها على المستشفى. كان الحرق بالنسبة لها يعني مش سهل، كان درجة تاني. فهاي الفترة ضليت يعني أسبوعين روح على المستشفى تقريبا كل يومين. صرت أشوف أطفال، اللي طفل مثلا محروق، اللي طفل عنده بتر، اللي طفل جاي لكذا. ف وقتها أنا كتير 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 كان لسه بيحكوا عن إنه في مفاوضات وممكن تخلص الحرب. كنت كل يوم يعني بمسك بنتي وبقعد معها وبدعي ربنا يعني إنه يعني يا رب إحنا كلنا نضل هيك بخير وما حدا يصير في أي إشي، بس لما يعني وقف إطلاق النار بس. فبتصير العلاقة، بتحس إنه أنت أقرب جدا، حتى للعائلة ككل، لأهلك، لأطفالك، لزوجتك، خصوصا الأطفال، لأنه بتحس إنه بدك تضل معهم أكتر. وعلى صعيد تاني مادي، بتحس إنه أنت عشان هم بتشوف إنه هم فقدوا كتير في الحياة، وبيعيشوا نمط حياة مش سليم زي الأطفال العالم. فبتحس إنه أنت بقدر الإمكان قد بتفكر كيف بدك تعوضهم هذا الشكل من الإشي اللي فقدوه. يعني إلى فترة مثلا طلبت مني بسكليت، تمام، هذا وانا نازح في الزوايد في الدير، في دير البلح. بعد فترة خلص رحت شريت لها بسكليت، واضطريت مع المواصلات الصعبة أحمله مسافة طويلة أو جوا السوق وبين الناس عشان أجيب لها إياه. اليوم مثلا تحكي لي بدي شيء معين، من كم يوم طلبت مني بتحكي لها نفسي بآيس كريم. طبعا احنا في حرب، وانا بالنسبة لي ما بخاطر اني اطلعها على الشارع اليوم، بس حملت حالي واخذتها وطلعنا مشوار، طعمتها ايس كريم ورجعت. فانت بتصير تحسبها هيك انه اطفال فاقدين نمط حياة طبيعي، بدك تبذل جهد أكبر إنه أنت تعيشهم أبسط شكل من الحياة، واللي أنت لو اجتهدت مهما اجتهدت مش راح تعيشوا الحياة الصحيحة والحقيقية. فهذا الاشي هاي العلاقة بتصير إنه أنت كيف بدك تعوضه في الحياة، وكيف أنت بدك تكون دائما قريب منه، لأنه أنت عارف إنه للأسف الفقد قريب، سواء كان الفقد من طرفك أو من طرف. مقداد، احنا في تقارب بنترك المايك لكل ضيف في مساحة هيك حرة، مساحة لإلك. شو بتحب تضيف، تنفي، تأكد؟ يعني هي رواية للتاريخ، وشهادة للتاريخ، وممنون لك مع إني جدا. حس حالي حكيت كتير، حس حالي، وكل سؤال أثبت فيه بشكل، وهذا وجبت أمثلة. لا، بالعكس، أنا بدي أحكي لك على يعني أفضل إشي بالنسبة لإلي، حتى اللي بعتبر إنه أنا قاعد متابع وشايف وباليوم يوم فعليا عارفين، وعنا أصدقاء وأهالي وناس موجودين وحاضرين في غزة، بس ولا مرة كان في هاد قدرة عند حدا سواء جوا أو برا يعطينا هاد الصورة اللي أنت حكيت عنها، على مستوى لغة، على مستوى صور، وعلى مستوى فعليا هذه الانسيابية اللي موجودة. فممنون لك، وتفضل المايك معك. أنا مبسوط بهذا الإشي، وإن شاء الله يعني الواحد يكون قادر على الأقل إنه يوصل جزء، لأنه آه، خليها هذه مدخل الكلمة اللي أنا بدي أحكيها. إنه رسالتي دائما لكل عالم، إنه مهما كنتوا بتقرأوا، ومهما كنتوا بتشوفوا، مهما كنتوا بتسمعوا، آه، ما في شيء بيصور الواقع، وما في شيء قريب أبدا من الواقع مهما كان معبر يعني أنا ما بدي يعني إذا بدي أحكي هذا الكلام حطلع أنا كذاب، حطلع إنه أنا الكلام اللي حكيته كله هذا إذا بدي أحكي مش قريب من الواقع حطلع أنا كذاب. فلا، هو إحنا بنحاول نوصف، بس ما في شيء بيوصل للمرحلة الحقيقية اللي أنت تكون فيها قادر على فهم الواقع بشكل حقيقي. وهذا يمكن بعرف، يمكن تشوفنا إن دائما بحكي على تويتر، كل شيء بينحكى وكل شيء ببين في الصور وفي الفيديوهات وفي كل شيء هو جزء بسيط من الواقع، لأنه الواقع أكبر من هيك وأوسع من هيك للأسف. وأنا كنت بفضل دائما إحنا كفلسطينيين نبتعد جدا عن أي خلاف سياسي، عن أي مشاكل جانبية وهامشية، بقدر ما إنه إحنا نركز على الإبادة. أنا حكيت لك إنه
ما بحكي كتير عن الخلافات السياسية، وما بدخل في طوشة، وما بدخل في نقاش، وما بدخل مع مين حتى رأي سياسي. ما بحكي لا مقاومة، ولا بحكي عن الشهداء، ولا بحكي عن الاحتلال، ولا بحكي عن حماس، ولا بحكي عن فتح. بقدر ما أنا بركز إنه كيف الاحتلال بيقتلنا، وبركز إنه أنا أوثق الإبادة وأحكي عن الإبادة. بركز أوصل صوت الناس ورسالتهم ومشاهد من الحياة اليومية. أغلب مقالاتي من بداية ما بدأت أكتب ويتم نشر إلي كانت بتحكي عن الحياة اليومية، يعني كيف الناس بتعيش، كيف الناس تنزح، لأنه هذه مرآة للإبادة. الإبادة بتصير الصور والفيديوهات والأخبار بتصور إنه في مجزرة صارت، بتصور إنه في جريمة صارت، لكن الانعكاس هذه الجرائم وانعكاس هاي الإبادة والانعكاس التفاصيل هاي موجود فينا إحنا في حياتنا اليومية. موجود في طوابير المي، وفي طوابير الخبز، وموجود في الردم اللي احنا عايشين فيه، وفي حياة الخيم. موجود لما أنا بحسه بخليني أدفعني أكتب. لما أنا قبل العيد بيوم ماشي في الشارع في السيارة، في شارع أنا كنت موجود فيه قبل أسبوع، بس لا فجأة لاحظت إنه أنا وأنا هيك سرحان في شباك السيارة، هلا أنا سرحان إنه في ناس جنبي من الشباك، ناس قاعدة جنبي في الشارع. فبقول ليش بيعملوا هدول اللي هم خيمة في الشارع يعني بين السيارات، تمام. وجنبها قاعدين اتنين سيدات ومعهم طفلة. ايش قاعدين بيعملوا؟ زي لما انت تكون قاعد في البيت، طالع مثلا من غرفة النوم للصالون وغرفة المعيشة، وقاعد انت وصديقك، ولا انت وامك قاعدين بتحكوا وبتتحدثوا، وقاعدين بشكل طبيعي جدا. فهم ايش هاي الخيمة هان، وهم حاطين حجرين برا الخيمة في الشارع، وقاعدين وبيحكوا بشكل طبيعي. وانت بتستدرك انه هذا هو نمط الحياة الموجود حاليا، ان هم بالنسبة لهم هذا الشارع اللي هم قاعدين فيه واللي خيمتهم فيه هو الصالون، هو غرفة المعيشة اللي هم بيقعدوا فيه ويتحدثوا فيه ويجيبوا تفاصيل حياتهم اليومية فيه. فانت بتفهم انه اثر الابادة انه في حياة في الشارع، في نمط معيشي اختلف، وانه احنا بدنا نحكي عنه. انه اذا انا بدي افضى واخذ وقتي بانه انا اسب على فلان واحكي رأيي السياسي في فلان، واحكي عن هذا واحكي عن هذا، مش هلاقي وقت احكي عن هاي المرة اللي في الشارع. مش هلاقي وقت احكي عن الطفل اللي بيروح بدور على خبز، والراجل اللي بصف 10 ساعات عشان يجيب خبز لأهله. فأنا كنت دائما بحب إنه إحنا كفلسطينيين دائما نركز على العبادة، ونركز على حياتنا اليومية، ونركز على إنه إحنا بشر بدنا نعيش وبدنا حياة كريمة وطبيعية. وقبل كل هذا بدنا توقف الحرب، وإنه إحنا لما بدنا نحاول نرجع لحياتنا، أنا بحكي لما نحاول، يعني إحنا ما رجعت حياتنا، بس هذا مش لأنه والله إحنا بدنا ننسى الحرب وإنه إحنا نسينا دم الشهداء، ولا أنا نسيت. أنا زوج أختي استشهد وعمتي كمان استشهدت تحت المجاعة، بس مش لأنه أنا نسيتهم، بل لأنه أنا عندي أولاد أختي موجودين في نفس المكان اللي أنا عايش فيه. أبوهم استشهد بس هم بدهم يكملوا، لأنه إذا إحنا ما كملنا وما وما حاولنا نكمل، الأجيال هاد والأطفال هدول حيفقدوا حياتهم زي ما أبوهم فقد حياته. لأنه إحنا بشر بدنا نعيش، يعني إحنا اليوم أصلا في الحرب فقدنا قدرتنا على الحزن. يعني بستشهد حد أنت بتدفنه، ما بيكون معك حتى وقت إنه أنت تفتح عزا. أنت مطلوب منك تروح تعيش وتشوف مية خبز، توفر أكل. فهاي اللي بصير، إحنا بشر بدنا نعيش وبدنا نكمل حياتنا. فهي قضيتنا قبل كل شيء هي قضيتنا سياسية، لكن الناس هذه بتعيش بشر، وقضاياهم اليومية قضايا إنسانية. بدها الناس تكون مستوعبة قديش هم بشر بدهم يعيشوا زي كل الناس. عشان هيك هم أول ما توقف الحرب بيحاولوا مش لأنهم بنسوا أو لأنهم بخونوا، بقدر ما أنهم بدهم يوصلوا العالم أنهم بدهم يعيشوا. بالعكس، هذا الاشي المفروض يكون دافع للعالم انه احنا بدنا نعيش. يعني انا بحاول، انا بوصلك رساله انه انا بدي اعيش. يعني هذا المفروض يدفعك اكثر، لانه انت تحقق لي، تعطيني حقوقي، وتدفعني لانه انت توفر لي الاعمار والمياه والصرف الصحي، وتوفر لي الامدادات والبنيه التحتيه وتساعدني.
لأنه أنا بثبت لك رسالة إنه أنا بدي أعيش. أنا مش قابل إنه أنا أضل عايش تحت الركام. عشان هيك أنا بحاول بس. شكرا. عفوا. وشكرا لك يعني، وشكرا لكل الشباب إنه أنتم خاطونا هذه الفرصة إنه أنا أحكي. يعني أنا من زمان ما حكيت بهذا الإسهاب وهاي التفاصيل، وللأسف من زمان ما حكيت بهاي الطريقة اللي أنا في الآخر أحس إنه في حدا فهمني غلط، أو إنه ألاقي واحد يواجهني ويقول لي لا وصح وغلط وهذا طلع وهذا ما طلع. فشكرا على الفرصة. حبيت تقارب؟ إيه، بدي أحكي لك شغلة. أنا ما بحبش الأشياء الطويلة وملول جدا. يعني بتلاقيني ممكن بزهق بعد شوية، ربع ساعة ثلث ساعة نص ساعة وبتلاقيني خلص. وهذا طبعا أنا من زمان في المدرسة وفي المحاضرات. بس أنا بتابع تقارب، يمكن مش بشكل مستمر ومش بالشكل المتماسك إنه أنا أحضر كل حلقة. بس لا، لما يكون في حلقات لافتة بفوت وبعرف إنه هاي الحلقة لافتة، أو هذه الحلقة فيها آراء ممكن بدي أسمع شو الناس بتحكي. فأكيد حبيت. أنا فعليا عندي نجاحين، يعني نجاح إنه في شخص ملول اسمه مقداد فعليا بشوف الحلقات بالكامل وشي تاني فعليا قعدنا شي 2.5 وإحنا فعليا بنسجل بهذا الحوار وهذا الشهادة. يعطيك ألف والله الساعة عافية صارت 12. وشكرا جزيلا لإلك، يعطيك ألف عافية. عفوا، شكرا كتير يا أحمد، وشكرا لكل الشباب. الله يعطيك شكرا. العافية.